في حلقة صليبي وجامدة جدا من ابن كارك. ضيفي النهاردة هو واحد من اللعيبة الكبيرة جدا اللي جت في مركزه في تاريخ مصر. اتسمى اسامي كتيرة جدا، صاحب الثلاث رئات او المكوك او واحد من احسن الديفندرات اللي ظهرت مع النادي الاهلي في فترته الذهبية، فترة لما كان بياكل افريقيا، كان بياخد كل البطولات اللي نفسه فيها، وكان هو واحد من العناصر الاساسية والمهمة جدا في الفريق. ضيفي النهاردة هو النجم حسن مصطفى. يا مكوك انا مبسوط حبيبي كيمو، انا اللي مبسوط ان انا معاك النهارده والله، ومتشكر جدا على التقديم الجميل. لا تستاهل، انت عارف انت لعيب كبير ودايما ليك بصمتك، ودايما الناس اللي لعبت جنبك او معاك بيتكلموا عليك كويس قوي. الحمد لله انك دايما كنت مريح ناس كتيره، انك دايما كنت بتشيل نص الملعب في اوقات كتيره وتسيب الناس تعمل اللي هي عايزه، يعني انت كنت من اللعيبه المريحه في مكانك. الحمد لله. الواحد بيتفرج على دلوقتي في الكوره، يعني عارف انت، بقعد اتفرج على الماتشات دلوقتي، بشوف ان الضغط في اوقات كتيره جدا دلوقتي. حتى المدربين بتعمل ايه؟ ساعات ضغط عالي، ساعات متوسط، ساعات نص ملعب. احنا كنا 90 دقيقه بنضغط. صح صح. هي عشان دي كده الواحد انتوا اتسميتوا اسامي زي ما الكتاب بيقول. فالواحد كان مستغرب، يعني انا بقعد استغرب كده. ده احنا كان مانو جوزيه لما كنا مثلا نطلع مثلا ايه مريحين مثلا شوط كده ولا مثلا 20 دقيقه يقعد يزعق جدا فرمنا. عادي، يعني مهما كنتوا واخدين ايه. لا هنتكلم عنه اكيد. بس تعالى نبدا مع بعض كده ببوابه كار الكوره. يعني انت دخلت كار الكوره بسهوله، ولا كان في معارضه من الاهل وكان في لا المذاكره واصل مش عارف ايه والحاجات دي؟ لا هو مفيش كان معارضه خالص، لان اساسا انا كنت على طول في الشارع، يعني ماشي. الواحد منطلق في الشارع على طول بتلعب. طبعا الواحد كان بيشتري جزمه بات، عارف انت الباتا؟ طبعا مصر كلها جابتها. وبعدين كنت الواحد برضو ايه، تقعد تلونها كده مثلا احمر في اسود في مش عارفه ايه كده، تلون الجزمه تحسسها ان هي ايه، جزمه نايكي. بالظبط كده. فكنت على طول ديت اجيبها، بس كانت المشكله ان هي بتتقطع بسرعه طبعا. فكنا ايه بقى، بنروح عند الراجل يخيط، عارف انت الرفه والبتاع، واحنا في فالك رفه حلوه كده عشان تقعد معاك شويه كويسين، يعني انت فاهم. فديت كان الواحد على طول بقى من وانت ايه 5-6 سنين بتلعب في الشارع عادي؟ لا يعني بدأت مثلا يعني 7 سنين كده. بدأت عقبال ما الواحد يبدأ مثلا كبر كده شوية ويقدر يلعب ويروح ويجي وكده، لان برضو كان اهلي بيخافوا عليا، يعني طبعا كان بيخافوا برضو من ان حد يحصل له حاجة ولا حد الشارع وبتاع. بس في الاخر انت دخلت بقى، ما هو اللعب في الشارع غير برضو نادي وتمارين ومدرب وبتاع، يعني وماتشات ودية وماتشات رسمية وبطولة الجمهورية والحاجات دي. لما دخلت المرحلة دي كان في برضو عادي الدنيا جميلة؟ طب انا هقول لك على حاجة. احنا زمان قبل ما اروح النادي الاهلي واروح اي حاجة، كنت انت بتروح تجيب ايه، سندوتش الفول ولا الطعميه ولا البتنجان، وتقعد تاكل وكده وتنزل تلعب على طول عادي على طول. يعني انت عارف يوم الجمعه كنت تفطر وتديها فول وطعميه. كنا بنلعب في نادي مركز شباب الجزيره تحت الكوبري. عارف انت الملاعب ديت، فبتاكل وتنزل تلعب. ماشي. دلوقتي بعد ما الواحد بقى راح النادي الاهلي وتيجي تاكل يقول لك لا ده غلط، لازم تاكل مكرونه، لا لازم تاكل بطاطس بوريه. ما اعرفش كانت المعده حاجه تانية كانت شغاله ايه، اللعب بياخد اي حاجه. فهي دي الواحد مستغرب من الحاجات دي، يعني عارف الواحد يقعد يفكر كده، طب اشمعنى لما انا وانا صغير كنت اعمل كذا، لما بدات العب كوره وابقى يعني الواحد يحترف محترف يعني في الكوره اختلفت مش عارف ليه. ماشي. فغريبه دي. فلحد ما دخلت الحته دي برضه ما كانش فيه معارضه، كانت الدنيا سهله خالص. لا الامور سهله خالص وبتلعب وطبعا لو سافرت مع النادي عادي، لو مثلا عملت حاجه ما عندك ماتشات. لا هو برضه انت يعني الواحد برضه ايه، اول ما بدات ان انا ايه الواحد قاعد يختبر في كذا نادي، طبعا الامور كانت صعبه. فرحت نادي مركز شباب الجزيره. ماشي. رحت مركز شباب الجزيره اختبر، وبعد كده ايه محدش وداني تاني النادي. ماشي. المركز يعني. فانا ما عرفتش اروح، فقعدت العب في الشارع لغايه ما واحد صاحبي ليه، اصحابي كده، واحد اسمه محمود انور وسماره، رحنا لعبنا دوره في رمضان في مركز شباب الجزيره. فبنلعب تحت الدوره وكده. فالواحد الحمد لله يعني وانا صغير كنت حريف قوي، خلي بالك يعني. لا انت كنت حريف، وانت حتى انت كبير، بس كنت واجبات مركزك مأيداك شويه في الحرفه. اصلا خلي بالك لما هاجي احكي لك، وانا لما رحت النادي الاهلي كنت بلعب فيرود. فانا كنت عمال ارقص وكده، فكابتن جلال كان هو بيحكم،
قال لي انت مش جيت وكنت بتختبر وانا قلت لك تيجي ومش عارف ايه. قلت له لا اصل انا ما اهلي ما ودنيش ومش عارف ايه. قال لي طب سيب الدوره وروح على طول في تمرين دلوقتي. ماشي. فقلت له بس انا ابويا ما قاليش ولا مش عارف ايه. قال لي روح بس وانا مالكش هعمل دعوة. لك اللي انت ماشي. عايزه مش عارف. هو عايز يضمني. اه فرحت رايح هناك اتمرنت ومش عارف ايه. فقال لي انا عايز ابوك يجي لي بكره عشان امضيك استماره وتبقى معايا ومش عارف ايه. ماشي. فقلت له طب خلاص. فابويا جه راح مضى الاستماره والكلام ده. فقعدنا بالظبط شهر اتمرن معاه ومش عارف ايه ونلعب ماتشات وديه. فلعبنا ماتش قدام النادي الاهلي. ماشي. مين ماسك الفرقه؟ كابتن شطه. حلو. يعني كنا احنا بنلعب. كان فرقه النادي الاهلي هاني سعيد واشرف ابو زيد وياسر علي وكان ساعتها شريف اكرامي وامير عبد الحميد. كانت فرقه يعني كويسه ومش عارف ايه. فلعبنا كان احمد ولا شريف؟ كان احمد. احمد مش شريف. لا احمد 80. هو كان اصغر يعني اصغر مني شريف 83. شريف 83. ماشي. فالله يرحمه. فلعبنا الماتش اتعادلنا 2-2 وانا اللي جبت الجونين وكنت متالق جدا مش عارف. فكابتن شطه جه قال لي تعالى هنا انت اسمك ايه؟ قلت له حسن مصطفى. قال لي مش عايز تلعب في الاهلي؟ قلت له ده انا اتمنى. ده انا رحت اختبارات من كام السنه اللي فاتت وقبلت بس اتقبلت. ها بس ما كملتش يعني ايه اول يوم. وبرضه ابويا ما ودانيش ما كمليش يعني ماشي. عارف انت لازم الايام لازم يبقى في 3-4 ايام ايوه بالظبط كده. فانا ما كنتش بعرف اروح اي مشوار غير لما ابويا هو اللي يوديني. ابويا هو اللي يوديني. فابويا يوديك يوم وبعد كده عنده شغل. لا بيبقى عنده شغل فبيسيبك بقى. فانت ما بتعرفش. مش زي دلوقتي برضه. كان الواحد برضه ايه الدنيا مقفوله شويه والامور. لعبت الماتش واديت اداء كويس. فكابتن شطه قال لي مش عايز تروح؟ قلت له طبعا ومش عارف ايه وعايز اروح النادي الاهلي وده حلم ليا ومش عارف ايه. ماشي. كان زمان كان اسمه ايه الوزير كان الشباب والرياضه كان عبد المنعم عمار. كان بيعمل حاجات حلوه جدا. انا دلوقتي مش شايفها موجوده دلوقتي. كان بيعمل دورات للمراكز الشباب. ماشي. مراكز الشباب كان يجمعها في اسماعيليه ويلعبوا مع بعض. حلو. فانت بتطلع مواهب كتيره. طبعا فاهمني. فبساعات ايه مثلا النادي الاسماعيلي يخش ومش عارف. فاحنا مركز شباب الجزيره لم لعيبه كتيره جدا مثلا من المقاولين وكذا وكذا. واحنا كان الناس اللي بتتمرن وكده. كان معانا سيد عبد النعيم كمان. تعيب. وكان في لعيب ديفندر اسمه وائل بس كان من المقاولين. فكان جاي يلعب يعني اللي هو الناس تشوفه يعني. انت فاهم. فرحنا لعبنا الدوره دي وادينا اداء كويس وخدناها. سبحان الله يعني عمر ما مركز شباب الجزيره ده خد البطوله دي خالص. فخدناها الحمد لله. كان سيد عبد النعيم هو اللي جاب لنا الجون يعني. وكان لعيب جامد قوي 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 ساعتها في الفتره دي يعني. بس هو اكبر مني يعني. فبتوع الاسماعيلي جم قالوا عايزين يعني عارف انت بقى نادي الاسماعيلي اختار 3-4 لعيبه كده. فاقول له وانا منهم يعني. فبيكلموا كابتن جلال وكابتن عوض. فقالوا عايزين فقال لهم ده حسن مصطفى بس ده ماضي في النادي الاهلي. فمش هينفع. قالوا له طب مش عارف ايه لو ينفع وكده. لا قالوا له صعب. ده مخلص كل حاجه وهيروح الاهلي والكلام ده. كنت رايح شويه بقى ايه عارف اللي هو شويه كور كده للنادي وشويه تيشيرتات وشويه حاجات بسيطه. بمقابل الكور والتيشيرتات. ان هو مثلا النادي الاهلي يديهم هدايا. ايوه يعني فاهم. عارف انت صوره هدايا بس كانها مقابل انتقال اللعيب ده. بالظبط كده. فرحت النادي الاهلي. فالواحد لما راح بقى اللعيبه اللي انا كنت بختبر معاها يعني لان هو انا اختبرت اختبار بس مع الفرقه الفريق اللي هو مثلا مواليد 79 اللي هم اكبر منك. لا اللي هو بتاعي. اللي هم قدك. ماشي. اللي هو كان ساعتها امير عبد الحميد وكان في واحد اسمه نصار وكان ساعتها ياسر علي. هو لا ياسر علي ده 80. اصل احنا كان 4 لعيبه بس اللي انضموا. محمد جود بعد ما كبرنا كده شويه. كان جودة احمد صلاح حسني واسامه حسن وابراهيم ابراهيم سعيد وكنت انا وامير عبد الحميد. كنا 6 انفار وبقت فرقه 80 لان فرقه 80 كانوا ايه عندهم عناصر كتير قوي قوي كويسه يعني. ماشي. فرجعت بقى لعبت معاهم واتمرنت وكده. كان ساعتها اول مدرب اتمرن معاه الكابتن ابراهيم عبد الصمد. ده كان بيعشقني يعني بعد ربنا ليه فضل كبير جدا جدا عليا يعني. وبعدين قعدت شويه ومشيت. لا ما انا قعدت لغايه 20 سنه ومشيت. ليه مشيت بقى المره الاولانيه دي الاول؟
مشيت لان انت برضو كان انت عارف صعب جدا ان انت بتطلع ناشئ يطلع يلعب، لان انا برضو كان في مكاني مين، كان ساعتها في سيد ابو حفيظ مم. وفي هشام حنفي، وهادي خشبه. وكان في لا انا كنت بلعب ساعتها هاف رايت، انا كنت بلعب فيرود الاول. ماشي، انت ما كنتش وبعد لسه كده الكابتن اتوظفت. محمود صالح قال لي انت بتضيع جوان كتيره، فرجعني تحت الفيرود. ماشي. وبعد كده رجعني ايه، زي كنت عارف انت لما بتلعب ثلاثة في تلاتة نص يبقى انت اللي الملعب، على اليمين. انا على اليمين، ماشي. كنت العب انا على اليمين وجود على الشمال. حلو. لما كنا واحنا صغيرين يعني. ماشي. ف فانت في المركز ده كان في ناس كتيره جدا، صح. وناس كتيره كويسه اه. ولسه صغيرين. مم. ف... فساعتها بس انا برضو حصل لي حاجات كده. يعني انا مثلا كنت بطلع وانا صغير الدرجه الاولى، مم. كنت بطلع مع الكابتن اسامه عرابي ورضا عبد العال ومجدي طلبه، جيل يعني حاجه سوبر. سوبر يعني. عارف انت اللي هو لعيبه انت بتتفرج يعني. كنت بتقعد رضا عبد العال لما جه النادي الاهلي مم. وانا كنت صغير، فكانت اول مره اشوف النادي مقلوب والجمهور ده كله. مم. فاحنا كنا بنقعد نخش النادي، عارف انت الصوف، فانا عمال احط دماغي كده عايز اشوف عايز مين تشوف رضا عبد العال، مين ده انت اللي الناس أصلاً ليه كلها مش جايه له. ماشي ماشي. يعني الواحد وهو صغير برضو ما كان ساعات ما بيركزش مع الفريق الكبير، لان كان الواحد بيروح يلعب كوره في الشارع هنا وتروح تلعب هنا، فما كنتش بتركز. فكل الجمهور ده جاي عشان يقول لك ده جاي مين عشان بقى رضا، الراجل اللي مين كان الناس رضا دي عبد جايه العال ده اللي جاي له؟ له. احط دماغي ان انا اشوفه، ما شفتوش. فيوم من الايام رحت بتمرن معاه، كنت انا ماشي. عندي 16 سنه، بعدها بكام سنه كده بقيت اتمرن معاه. حلو. فحاجه يعني عارف اللي هو ايه، واحد الناس كلها جايه له بقت تتمرن معاه. بس خضه جدا بقى حسن. جدا. هي فكره انك تطلع اولا عايز اقول لك الفيرست على حاجه من الحاجات برضو، احنا دايما كانت اوضه الدرجه الاولى كده بتبقى موجوده، تيم. انت بتلعب في اوضه تانية، طبعا. صعب ان انت تخش خوفا الأوضة. واحتراما. ها. لا هم يقول لك مفيش ناشئ يطلع غير لما يمضي عقد مع في الدرجه لما يبقى الأولى. رسمي معانا. ماشي. يعني احنا لغايه الجيل بتاعنا كل محدش كانش بيخش اوضه اللبس. بس عامة بقى يعني، هل العلاقة اللي ما بين نجم الفريق او نجوم الفريق والشباب الصغير اللي طالع من تحت بتبقى ليها قاعدة ثابتة، ولا على حسب شخصية النجوم؟ ساعات وساعات يعني على ممكن حسب شخصية على النجوم. حسب. بس عايز اقول لك حاجه، معظم النجوم لا يعني كلهم بيتعاملوا كويس جدا هنقول 90% منهم كويسين ويفيدوك ويقول لك اه. تعمل ايه وما تعملش ايه. لا يعني لكن بيبقى في برضو اكيد نسبة صغيرة من بيبقى اللي هم ساعات مثلا النجم النفسية ده. يعني بس ساعات لما تيجي تخش جامد يروح مبرق لك كده، اللي تدي هو عايز ما تدي تحترم كوبري، نفسك يالا وحاجات عايز كده. تدي كوبري كده مثلا، يروح ممكن يزعق لك جامد عشان عايز تديله كوبري. او ترقص. آه. في نجوم كانت كده صراحه. والله ما انا بقول لك اكيد، لان هي احنا بني ادمين في الاخر، فمش كل الناس كويسه، مش كل الناس زي بعض. بس انا يعني بعد ما الواحد طبعا وصل للنجوميه دي، كان انا بالنسبه لي الامور ما هو كده بيلعب يرقصني او يديني كوبري او يعني كذا. انت بقى لما انت بقيت نجم وحد صغير طالع، وحتى لو في مركزك او غير مركزك بس عادي. ها لا عادي يعني يرقصك او كذا، ما هو في الاخر هي كوره، هي كوره يعني. لازم تستمتع بس انا كنت بيها. اسمع ان زمان كان الموضوع اكتر من مختلف خالص. يعني دايما اللعيبه الكبيره قوي اللي هي بقى في فتره السبعينات والثمانينات وبتاع والتسعينات حتى ما كانوش ينفعش ترقص لعيب. عارف لو دخلت فيها جامد ازعق لك. لا يزعق لك. ولو جت كرة تانية ممكن يكسر يعني يخش في الجامد. سمعت حكايات كتيرة والله. لا انا شفتها بقى. يعني لا مثلا وفي اللي هو عايز ارقص حد كده معين بس مش هقول اسمه يعني. ماشي. فقال لي خد ياض انت عبيط ياض، انت عايز ترقصني انا؟ مش طب ما هي كورة والله. ايوه قعدت اعمل كده طبعا. فقال لي اوعى طول ما انا في التمرين تباصي من بعيد. ياه. طب والمدربين بيبقوا مستوعبين ده؟ كان ساعتها الكابتن ماهر وكابتن احمد. بس كان الكلام عادي يعني. يعني اللي هو بناكل عيش يعني. ايوه بالظبط كده. واوضه اللبس نفس الكلام، لا تجرؤ تدخل تغير هدومك، اولا لا تجرؤ وما تاخدش دش وبعدين ما تعديش من يعني لو دخلت كده بالغلط تحترم نفسك وتطلع على طول عشان ما تسمعش كلمه وحشه. بالظبط. فهمت قصدك. ماشي. بس في الجيل بتاعنا لا الدنيا اختلفت خالص. انا عارف والله عارف. خالص سمعت يعني بقى حكايات مختلفه تماما من اخر مثلا 15 20 سنه، قصه مختلفه. ماشي. لخص لي بقى كل اللي انت حضرته في الكوره ده، ووصف لي كار الكوره عامل ازاي. يعني هل هو كار صعب؟ هل هو كار محتاج شخصيه معينه عشان تسلك، ولا محتاج ايه؟ بص اقول لك على حاجه. يعني انا شايف ان كار الكوره دوت لازم تكون اساسا تكون مركز جامد جدا، عندك اراده، عندك عزيمه، تكون بر باهلك، تكون
قريب قوي من ربنا، لان في الاخر انت لازم، ودي اول حاجه، لازم تكون قريب قوي قوي من ربنا عشان ما يجيلكش تشك كده في لحظه انت بتيجي بتبقى من تحت خالص، صح. تبقى نجم كبير والناس نجم كلها والناس بتتلمح، بتحبك والناس كلها بتتلمح وبرامج عليك وفلوس وبتاع، فممكن واحد يتجنن. تتجنن. لا طبعا وفي ناس كتير في ناس اتجننت كتير يعني اتجننت، انا عارفهم باسم يعني يعني. فلو انت مش قريب من ربنا وان انت بتصلي وان انت تبر باهلك سوي انك بني ادم سوي انت يعني، فاهم؟ لا هتروح الامور خالص. هتروح. ولازم يبقى عندك اراده جامده جدا، لان بيحصل مواقف. يعني عايز اقول لك على حاجه، انا من المواقف اللي حصلت لي، انا مالوش زي كان بيحبني قوي مره واحده كرهني كده بالمواقف اللي انا عملتها الغلط. مش حاجه هنتكلم تانية. عن جوزيه لان هو ليه قصه كبيره يعني انت معاك. فاهمني، من واحد بيحبك قوي قوي وقال لك لا، يعني قال لي لما هتيجي تتجوز هجوزك بنتي. لا إيه؟ لما تيجي تتجوز انت الشهر العسل بتاعك عندي في أيوة البرتغال. صح. عندي في البيت، انا عندي بيت على البحر. اه اللي بعد ما بقى يكرهني يشوفني كده ما نسلمش ما على سلمش بعض، اصلا عليه. ما نسلمش يعني، انا ما بسلمش فين عليه. يا عم البيت بتاع البرتغال وبتاع، مفيش حاجه. لا. فهي دي النقطه، لازم تبقى عندك اراده، عندك عزيمه، لازم تبقى مركز على طول. يعني انا من ضمن الحاجات اللي الواحد بيقعد يفتكرها، انا من التمرين للبيت ومن كده البيت يعني للتمرين ما بتعملش حاجه ما بعملش تانية حاجه خالص. خالص كبير ان انا اخش سينما بس كده، بس. لكن لا كافيهات ولا سهر ولا خالص. بتاع ولا سفر. مش طب اقول لك على حاجه، لو تعادلنا ماتش يعني انا في الفتره بتاعتي الحمد لله ما اتغلبناش غير حاجات قليله قوي. لما تنزل الشارع، اخاف انزل الشارع. صح. دلوقتي عادي خالص والله، عادي جدا. صح. وتبقى خسران وتسهر ويقول لك ايه. فاحنا لا، انا كان بالنسبه لي حتى لما رحت نادي الزمالك لما كنت اتعادل والله اخسر ما انزلش صح جدا الشارع، افضل مركز. صح. ان انا لان انا مره وانا ماشي كنت في ساعتها في الزمالك، واحد قابلني فكنا مش عارف اتعادلنا او خسرنا مش فاكر، فجه قال لي يا كابتن حسن قول لي للعيبه انت عندك ضمير شويه ومش عارف، بس قلت ممكن يكون قايل لي كده عشان انا ايه قدامه، انت عندك ضمير، انت عندك كذا. قال لي والله انا ما اتعشيت ولا اكلت لقمه لغايه دلوقتي من بعد الماتش، كتر حرقه الدم. ماشي. عارف انت الموضوع ده، رحت واخد الكلمتين رحت رايح قايلهم للعيبه. اوكي. فالواحد لا يعني فعلا احنا بنستفاد. يعني انا عايز اقول لك حاجه، احنا كلعيبه بتستفاد، بتستفاد فلوس وبتستفاد كل حاجه ونجوميه وحب الناس وبتاع. فانت على الاقل هو اعمل اللي عليك، على الاقل اعمل اللي عليك وخليك راجل بس كده. طب انا اقول لك على حاجه، هو ليه الجيل بتاعنا مهما الجيل، على فكره الجيل بتاع النادي الاهلي او الجيل دوت ممكن يكون احسن منك، بياخد فلوس احسن منك، بيعمل كل حاجه احسن، بس ليه الجيل بتاعنا الناس كلها بتحبه؟ عشان لعيبه رجاله، عشان يعني انت وصلت للناس ان انت مخلص قوي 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 في كل مباراه. انت بتتغلب عادي بس ده عادي لان انت عملت اللي عليك. انت فاهم؟ انت اتغلبت الماتش ده فانا بس عارف انت عامل اللي عليك وانت راجل فعلا، فتمام يا باشا، هارد لك ان شاء الله نعوض في اللي جاي. بالظبط. اما الجيل دوت بتحس ان ايه، الناس مهما تعمل لا انت ما بتعملش اللي عليك. موافق جدا. ماشي. طيب علاقاتك جوه الكارد عامله ازاي؟ يعني ناس زمايل مهنه ولا في حبايب وصحاب وعشره وحب جدا وبنشوف بعض وبنقابل بعض وبندخل بيوت بعض؟ كان زمان يعني واحنا لعيبه كنا بنعمل كده. حلو. بعد ما بطلنا الامور اختلفت كتير قوي قوي. طب احكي لي وانت لعيب مين اقرب ناس ليك كانوا حبايبك قوي، وبعد لما بطلت مين اقرب ناس ليك؟ يعني انا في البدايه كان كابتن وليد صلاح الدين كان قريب مني جدا وبخرج معاه. ده فتره الاتحاد؟ في الاتحاد ماشي. وفي الاهلي مثلا كان ابو تريكه، امير عبد الحميد، وائل جمعه، كان محمد فضل، مين تاني؟ دول هم حبايبك قوي؟ لا بنخرج كده مع وشادي. ماشي. كنا نخرج عائليه يعني كله كده يعني. بس كان لحد ما بطلت دول اقرب ناس ليك. يعني في الاتحاد كابتن وليد، وفي الاهلي ابو تريكه ووائل وفضل وشادي وامير عبد الحميد وامير عبد الحميد. ماشي. حلو. بعد ما بطلت لا الامور اختلفت خالص يعني ومش عارف ايه. مين اقرب ناس؟ طب انت الاول قبل ما تبطل في الزمالك كان في حد صاحبك؟ كان هاني سعيد يعني هاني سعيد انا وهو كنا متربيين مع بعض فانتوا حبايب. ماشي. بالظبط. حلو. بعد ما بطلت بقى الدنيا اختلفت خالص. مبقاش في حد قريب صاحبك قوي؟
لا هو بدأنا نبعد، وبدأنا كل واحد برضه بيشوف دنيته عاملة ازاي وعياله وكده، وعياله ومسؤولياته وبتاع. ومسؤولياته. برضه الأمور عارف انت، كل واحد شغال في كل حتة كده. بس الواحد كان فاكر ان انا كنت زمان باخد الموضوع على صدر قوي، وازاي ان انا اكلمك في التليفون ما تردش ومش مم. عارفه ايه مم. فكنت بزعل، وبعد كده خلاص. عادي. لا فهمت خالص. ان الدنيا بتاخد الناس من بعض فتمام. فبقيتش ازعل خالص. فدلوقتي ممكن نقول ان انت اصحابك من بره الكوره، الناس اللي انت بتشوفهم من يعني بره انا الكوره. اصحابي اللي هم كنت بلعب معاهم كوره يعني، واحنا في ناشئين النادي الاهلي، واصحابي من المدرسه دولت ماشي. الاصحابي يعني وكده، وبس يعني هم بس دولت كده ماشي. الناس اللي هم معايا على طول يعني. طيب انت برضو على مدار هنقول 20 25 سنة في الكورة، اكيد حصل مواقف كتيرة تزعل. يعني كنت متعشم في واحد زعلك، واحد تاني كان غيران منك فاتكلم عليك، واحد تالت كان وقع ما بينك وما بين حد، واحد رابع مش عارف اعمل ايه. لما بتزعل بتعمل ايه؟ لا ما كنتش برضه اواجه وكده، لان انا حصل لي مواقف كتيره قوي قوي قوي. مم. يعني انا حصل لي موقف في منتخب مصر، في لعيب يعني أنا مش هقول اسمه برضه. ماشي. يعني كنت ببات معاه وكنت معاه في كل حته ومش عارفه ايه، فجه راح قال لي التردلي كان احنا ده الكلام ده 2003 مثلا. 2003 2000 كده مم. يعني، كان ساعه التردلي كنت هو انت اللي في ماسك. الاتحاد؟ لا كنت في الاهلي. ورحت الاهلي، كنت رجعت اه الاهلي ماشي. يبقى 2003. 3 ماشي. يعني وكان ساعتها تردلي هو اللي ماسك اه. وكده، فكنت بلعب اساسي. مم. فهو جه قال له يعني بلاش تلعب اللعيبه الصغيره ديت، مم. ولعب الناس اللي عندها خبرات علشان نعدي المرحله دي، لان احنا في تصفيات كاس العالم مش وكده. ماشي. ففعلا الراجل اللي عارف اللي هو ايه بيبقى برضه بياخد، وده من الكباتن فسمع كلامه فسمع يعني. كلامه اوكي. فلعب الناس اللي عندها خبرات، وكسبنا الكاميرون. الماتش اللي بعده ليبيا اتغلبنا. امم. يعني انت انا فاهم. فاكر المرحله دي. ماشي. ف فانت زعلت منه علشان هو راح قال له كده رغم ان انتوا صحاب جدا. احنا يعني مع بعض على طول يعني انت فاهم، فهي دي النقطه. فانا كلمته واجهته؟ لا عادي يعني. وده اول مره يعني انا عايز اقول لك حاجه، اول يعني اول مره ممكن تحكيها؟ اول مره احكيها. والله. والله امم. يعني. ولحد النهارده ما كانش يعرف يعني ما كان لا ما حد، وهو ما يعرفش. هو اصلا ما يعرفش انك هو ما زعلت. يعرفش انت اوكي. فاهم؟ طب وانت عرفت من مين؟ تردلي او حد من الجهاز يعني قال لك؟ قريت الجيم. لان والله اللعيبه الراجل كانش بيلعب العيال الصغيره كلها. بيلعبنا. كنت انا بلعب انا وشوقي وحسني اه. وكان حسام غالي. كان كل دولت لسه احنا كنا عندنا 23 سنه او 22 سنه. كل دول ما كانش بيلعبوا. كل دول كانوا بيلعبوا في الملعب. طب اشمعنى اتهمت الشخص ده بالذات ان هو اللي قال كده؟ يعني ليه ما بقاش فيه لعيبه لان تانية؟ كان بيجتمع بيه كتير. ماشي. لوحده. اوكي. فانت قريت ان هو اللي انا عندي حته كده اقرا الجيم كده واعرف لان هو جينا في معسكر مره واحده بوم حسن بره، انا بلعب اساسي. طب انت ما خفتش حسن انك تبقى ظالمه ويبقى هو ما لا ده توجه تردلي مثلا ان هو لا عايز ما هو ناس كبيرة؟ يعني جه في مره غلط وقالها. والله. ما قال حاجه كده في وسط الكلام؟ انا اتكلمت مع الراجل ولعب بعد ما كسبنا الكاميرون. فاتاكدت من المعلومه دي. اتاكدت من احساسك. الاحساس وطلع، قلت يا سبحان الله احساسي طلع صح. بس انت ما بتواجهش. لا ما هقول اصلا يعني انا هقول عملت لك ايه حاجه واحنا اصحاب وبيننا عشره وبيننا عشم واللي هو علاقتنا تسمح لا انا اخد انك جنب. تشتمني وانك لا عادي. دلوقتي بقيت اواجه. لكن يعني قبل كده لا. كنت لا ما خلاص اروح واخد جنبي منك كده وما اكلمكش. طب انا كلمتك قلت لك ايه يا عم حسن انت مالك واخد جنب كده ليه؟ هتقول لي؟ اقول لك تقول لي اصل انا بصراحه يا كريم زعلان منك عشان واحد اتنين تلاته. بقيت عايز باقي عليا. فخلاص. لكن لو انا ما كلمتكش انت خلاص كده القصه رميت الكوبايه. وسايبك كده وعاملك اللي هو ازيك عامل ايه اخبارك ايه بس. اوكي. حصلت لك في الكوره كتير المواقف دي انك تزعل من حد وتاخد جنب منه في علاقتكم تتغير؟ طب هقول لك مره برضو كان، بس هقول اسمه كابتن اسماعيل يوسف. ماشي. خلص عليا برضو ايام تردلي. ايه بقى؟ كنت انا بلعب جينا وكنا في معسكر في فرنسا، فاحنا كنت بلعب ناحيه الشمال. انا احنا كنا بنلعب 4-4-2. فانا كنت بلعب ناحيه الشمال. فالراجل قال لي انا عايز اشوفك عشان بدا عايز يلعب الصغيرين شويه. عايز يلعب حد تاني من الكبار ناحيه الشمال. اوكي. فرح وداني يمين. حلو. فلعبت ناحيه يمين. فالواحد مش زي الشمال يعني. انا دايما كنت ارقص اخش لجوه واروح رافع، اروح عامل ان انا هرقص اطلع لبره اروح قاطم لجوه وارفع بشمالي. فكان حلول كتير هناك، فلازم اروح واخد من اليمين ترجع تاني على اليمين. ماشي. فكابتن اسماعيل واحنا في الاسانسير قال لي حسن انت
رجليك اليمين مش يعني بتلعب في الشمال احسن من اليمين. قلت له ساعات مش عارف ايه. فبرضه ماتش الكاميرون راح ملعب لعيب مكاني ماشي. بس صغير يعني، كان ساعتها لعب احمد فتحي مكاني. والله اه لعبه ناحيه اليمين مكانك، ولعب اللي هو كان عايز يلعبه ناحيه الشمال. ولا بالظبط كده. اوكي فاهم. ماشي. فهي ديت النقطه. زعلت منه؟ قلت له حاجه؟ لا بقى خلاص، ده مدرب، هو ده مدرب بيوصل بالظبط. انت بتديله مثلا، انت بتفضفض معاه فوصل للراجل. فقبلتها عادي. لما انا بقيت اشتغل مدرب، فانا بالنسبه لي الموضوع ده عادي. اوكي فهمت قصدك. وانا لعيب زعلت وكنت متضايق، بس ما اتكلمتوش. اقول له يعني انت خلصت عليا، وانا كنت ساعتها وانا كنت ماشي كويس قوي في الفتره دي مع طردلي، يعني كنت بلعب اساس على طول. ماشي. فراح لقيته راح مخلص عليا. ماشي. ليكوا ناس بقى او عندك ناس في الكار ده مالكوش في بعض؟ مش لازم يبقى في عداوه واذيه وكده، بس لا مالناش في بعض. انا وفلان ده انا ما بحبوش وهو لا ما فيش صراحه يعني معانا كده. لا انت اللعيبه كلها كويسه، بس ممكن يعني ما تخرجش معاه يعني. لا فاهم. دي مالهاش علاقه باللي انا بقولك عليه، يعني ده في صداقه وفي زماله. لا مالكش اصل انت مالكش في بعض، ده مؤذي، ده كده مفيش. لا ممكن يبقى مثلا هقول لك ايه، يعني ممكن يبقى لتات بيرغي كتير وبتاع، فالقعده معاه مؤذيه. ممكن يبقى علاقاته وحشه اصل احنا خلي بالك، انت من كتر ما انت بنقعد مع بعض، فاحنا بنعمل كل حاجه في بعض. يعني بتقعد تتريق وتقعد تسخن وتقعد تقول لي مثلا ايه انت مش هتقدر تعمل حاجه، مانو جوزيه هيحط عليك كده يعني. شوف انا بقول لك الكلام اللي بيتقال وانت تسخن، ممكن تتخانق معاه. فهو في الاخر هو وصلك لمرحله ان انت سخنت وغلطت، بس هو في الاخر يعني هو ده اللي بيمشي. في اوقات يقول لك انت مضيت بمليون جنيه، ده انت بقيت مش عارفه ايه، معاك فلوس قد. هو ده اللي بيحصل في القعدات المقفوله شويه يعني. ما هو احنا مع بعض يعني، عارف انت بنقعد سنين او تقعد السنه كلها بتشوف اللعيبه اكتر ما بتشوف. موافق جدا طبعا. فبتقعد تقول كل حاجه ممكن في دماغك بتيجي بتقولها. ماشي. فما فيش حد بقى مثلا قال معاك، نقل حاجه عنك، حكى سر حكيته؟ اصل هو في الاخر هتيجي وهتحصل وبتحصل، وانت فاهم. فعشان كده بقول لك ممكن ابقى انا بالنسبه لي مش بستجدع حسن مصطفى، مش بستلطف حسن مصطفى يعني، مش عادي يعني. لو شفته في حته كده ممكن اكسل اروح اسلم. فاهم قصدي؟ ما هو انت في خلي بالك مش عايز اسامي، بس قصدي عندك لا هو في الاخر انت لما بتيجي لا بتبقاش عندك الاحساس، لان انت ما بتشوفش ساعات. لان اللي هو مثلا يروح يقول وراك مثلا يضرك في حاجه في ظهرك، هو ما بيقولكش. طب انت بتعرف مين بيحبك ومين ما بيحبكش؟ بتعرف تفلتر الناس؟ طبعا. يعني انت انت دخلت فرقه، دخلت النادي الاهلي في قايمه فيها 24 لعيب غيرك، تقدر تفلتر مين في ال 24 دول بيحبك بجد، بيحب حسن بجد، ومين يعني بالنسبه له حسن عادي، ومين بالنسبه له حسن لا؟ تعرف تفلتر؟ لا هو احنا يعني انا في جيلي كله كانت الامور تمام، كلها تمام. لا. في الاتحاد، في الاهلي، في الزمالك، في المنتخب، في كل حته. ممكن في الداخليه شويه كده كانت يعني، عشان برضو كانت في غيره ان انا كنت بقى وصلت ان انت حسن وبتاع، وهم في كانت كذا، فكنت ببعد عنهم يعني. كانت عيال صغيره كده وكنت فاهم. طبعا. يعني من غير ما يحصل حاجه، بس فاهم ان في حاجات جوه. وفي المحله كان كده برضو نفس القصه. في حد طلع، دول تجربتين اعتقد ان هم ما كانوش حلوين بالنسبه لك يعني. حتى في لعيب منهم طلع اتكلم علينا وقال لك لما جابوا لعيبه سنها كبير وهو اساسا اكبر مني. رحت طالع في التلفزيون، رحت فارمه خالص، وقلت له لو ودخلت الاوضه جوه، قلت له لو حد فيكم اتكلم هعمل كذا وكذا وقال لي ادبي جامد. ده كان مين؟ ده كان حسام عبد العال؟ لا كان حارس المرمى، اسمه ايه؟ اسراوي؟ لا كان الاسراوي. لا كان اسمه ناصر، اسمه ايه، ناصر ايه ولا مش متذكر اسمه. ناصر فاروق. قطع فيا، رحت انا طالع التلفزيون، قطعت فيه وفرمته ودخلت الاوضه، قلت لهم اللي هيتكلم هعمل كذا واديت جامد قوي يعني. ودي مش طبيعتك. ودي مش طبيعتي خالص. بس عملت كده عشان ترد. وقلت لهم ما فيش فيه يعني. كمان راحوا واخدين، هم كان في اوضتين كده، احنا بتوع القاهره خدوا الاوضه وهم خدوا الاوضه بتاعتنا. والله ده بقت العداوه بقى باينه. اوضه لبس بايظه خالص. وكان مين مدرب وقتها؟ كان مين؟ كان فاروق جعفر. لا العداوه كانت باينه بقى، اللي هو كده بتوع المحله كده واحنا كده.
محدش، واحنا كنا اكتر بقى. انت كان معاك مين فكرني كده؟ كان عادل مصطفى واحمد غانم والصفتي و... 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 ومعتز، وكان معتز ولد اسمه دينو؟ سمارة. اه كان سمارة بتاع المقاولين واللي بتروجيت ايوه وبتاع. بالظبط. ومين تاني؟ والمهدي سليمان. وكان معانا 2 3 كمان بس فدي مفصولة عن المحلوية نفسهم. ولاد البلد. كانش حد يقدر كمان يخش اوضتنا خالص. خالص. فالأوضة بايظة اللي خالص. يخش بيتفرم. لا وتهزيق جامد وقلة أدب. وكابتن فاروق عارف الكلام ده؟ لا كانش حد كانش عارف. لا خالص. أيوة. اوكي ماشي. يعني ديت من الحاجات اللي فعلا في السنة دي كانت العداوة باينة وش كده انت. بس بعد بقى انه هتبطل وكده بقى ناصر ده حبيبي جدا ويا لهوي. ماشي. وكلهم يعني كل الفرقه وقتها اللي لا كانوا كل بتوع المحله بقى لا خلاص الامور بقت عادي، واحنا كمان في وسط الموسم بقت الامور عادي والدنيا اتصلحت شويه وبقت الدنيا كويسه. ماشي. اخر الموسم بقينا جدعان قوي جدا مع بعض يعني. حقيقي. بس في بدايه الموسم كانت الدنيا بايظه خالص. اوكي ماشي. انا خلصت الفقره الاولانيه، ندخل بقى على الفقره الثانيه نتكلم شويه كوره بالاسامي. كوره وبالاسامي. عايز تخلص عليا؟ لا مش هنخبط في حد. لا والله بالحب يعني. اكتر مدرب حسيت انك شخصيتك اتغيرت معاه مين؟ يعني ايه اتغيرت؟ يعني انت كنت لاعب نظرتك للكوره وخوفك من الملعب وقلقك من الماتشات الكبيره وبتاع كانت موجوده. لا ما. في مدرب ممكن يبقى طلع الوحش اللي جواك بالبلدي كده. لا هو مفيش. هو انا عايز اقول لك حاجه، انا من طول عمري انا حتى كان ساعات اقعد اقول لنفسي ايه يعني انت مغرور يا حسن، لان انا كنت في اوقات كتير قوي ما اعرفش اسامي لعيبه. غير انه مثلا يعني في الزمالك حازم امام وطارق النجوم قوي اللي هم، والباقي الناس ما مش في دماغي. يعني ما ولا افكر مين دوت والعب ومين هيلعب عليا والعب عليا. انا مره كنت في الاتحاد، فكابتن حازم وطارق السعيد عملوا اللي هو الكوره كده بالدماغ ومش شتمهم هما الاثنين. والله. لا انا كنت ايه ده شتمتهم ليه؟ عشان يعني بيتريقوا بقى يعني. ده كان في الماتش ولعبوا الكوره جت كده، الكوره راح عاملها كده بدماغه وهو ردها له، رحت مديهم جامد. وبعدين ردوا عليك قالوا لك ايه؟ فطارق السعيد يعني عيب يا حسن ومش عارفه ايه، فعرفت ان هو عارفني يعني. فقلت له اللي انتوا بتعملوه مش عارفه ايه ما ينفعش كده، واحنا نادي الاتحاد ومش عارفه ايه. فقال لي طب معلش، قعد يطبطب عليا ويقول لي يعني هو اللي ايه يعني اللي هو بس عجبني يعني صراحه. والموقف ده حصل. انت ليه خدتها كده؟ ليه خدتها انه فيها احنا عندنا كده في الكوره والله. عيب ان لو عملت عليك حاجه انت تبقى كسباني العب كوره. يعني لكن من الحاجات ان انت تقف على الكوره والحاجات دي. لا اقف على الكوره دي افوره شويه بصراحه. لا او برضه تيجي ايه مثلا تعمل كوره كده بدماغك وتقعد ايه اللي هو 1 2 3 فدي كتيره. يعني ده مش 1 2 ده اللي هو انا وانت واقفين قدام بعض قعدوا يعملوا كده 1 2 يعني وانا في النص شويه. فهمت قصدك. ماشي. انا فهمت حاجه تانية في الاول ان هم لعبوا 1 2 وحصل الموقف ده برضو في الاسماعيلي كان حمص ولعيب تاني عملوها برضو كانوا كسبانين. فاكر لما كسبونا 3-1 لما ابو تريكه اغمى عليه؟ فاكر الماتش ده؟ لما كسبوا الاهلي افتكرت الاتحاد برضو اديت يعني رحت متكلم مدي حمص كده، بس حمص بقى برضه محترم جدا جميل. حمص جميل. قاعد يقول لي معلش انا اسف احنا اسفين يا حسن ومش عارفه ايه. قلت له يد مش عايز اقول كده. قلت له ده احنا كسبناكم 6 ما عملناش كده، وكسبناكم 6 في ملعبكم، عيب يا حمص تعملوا كده ومش عارفه ايه. فقعد يتاسف لي ومش عارفه ايه. هو جميل عامه. بس هو كان ساعتها برضه ايه بكلام وحش يعني، بس حمص محترمه كسف. خلاص انت كسفك يعني. ماشي. طب يعني خليني اسالك السؤال بطريقه تانية، مين المدرب اللي علمك اكتر او ادالك كتير قوي في الكوره؟ هنقول جوزيه. هو برضو يعني جوزيه وكابتن حسام حسن يعني بامانه. كابتن حسام في الزمالك دول يعني اكتر 2 ادولك. وكابتن حسن شحاته برضو ليه بعد ربنا فضل كبير برضو يعني. انا كابتن حسن اي نعم ما لعبتش معاه وكده، بس انا بحبه على المستوى الشخصي، بحب الشخص ده يعني. من الحاجات اللي الواحد يعني انا بعملها دلوقتي، انا ممكن ان انا اختلف معاك في الكوره او ان انا ما اقتنعش بيه، بس اخليك تحبني كشخص. ماشي.
ايه المشكله ان انا ممكن ما اكونش، انا دلوقتي عندي 2 لعيبه شبه بعض، انا اكون مثلا بميل لده، بس انا بعمله احسن من ده. فهمت قصدك. انا بعملها كده كمدرب. دي اتعلمتها دلوقتي من حسن شحاته؟ اه بيعرف يعمل ده كويس. بيعرف يعملها. يعني هل ده من اسرار نجاح حسن شحاته؟ طبعا. لان انا دايما بسمع جمله، وانت برضو انت راجل اتعاملت مع المدربين، فاكد لي الجمله دي او فصصها لي انت. يعني دايما بيتقال انه حسن شحاته كان معاه جيل اي حد هيدربه عنده سنس الشخصيه انه بيعرف يتعامل مع النجوم والبتاع ويكنترول كل حاجه وكده، هينجح جدا. لا هو كابتن حسن شحاته في اللي انت قلته ده كله، وهو نجم كبير يعني طبعا برضه دي عشان حاجه برضه تانية. ايه، طبعا دي حاجه تانية. بس احنا ما شفناش الكابتن حسن شحاته وما اتفرجناش عليه. هو يعني عارف انت برضه الكابتن خطيب، وفي جيل كده احنا سمعنا اتفرجنا أكتر. عليه. يعني اتفرجنا فيديو اه او الجمهور هو اللي بيوصل لك المعلومه بتاعتهم. في الاخر هو نجم كبير كابتن حسن شحاته، يعني انت فاهم. يعني. فهو جاي على لعيبه حتى لو هم نجوم، هو اعلى منهم بكتير طبعا. يعني هو في حته تانية يعني. بس انا هنا بتكلم على انه الناس ساعات بتنسب نجاح حسن شحاته لشخصيته ونجوميته قبل فنياته. ما هو انا اقول لك على حاجه، انا بعد برضو الواحد ما بيشتغل في انت ممكن تكون فنيا عالي جدا بس شخصيه صفر. شخصيه صفر او حظك صفر. فانت بتقع. اوكي. انت اهم حاجه يكون شخصيتك كويسه، شخصيه قويه، تقدر تدير المنظومه كويس، تحبب اللعيبه فيك. واخر حاجه الفنيات. اخر حاجه انا بالنسبه لي دلوقتي انا اللي انا شفته ده اخر حاجه الفنيات. لان انا ممكن كل يوم امرنك على حاجه وكل يوم اعمل لك حاجه وتيجي فرقه تبوظ لك كل اللي انت بتعمله ده. موافق جدا. يعني كل اللي انت بتعمله دوت تبوظه لك فرقه. طب انت هتعمل ايه؟ تقعد تباصي وتقعد تدور الملعب طب هقف لك في نص، هقف لك على ال 18. طب ما في الاخر مش هعمل حاجه. لا، ان انا يكون معايا لعيبه حباك قوي. اولا تكون انت شخصيه قويه، تكون حازم، بتحاول تعدل ومش هتعدل. صعب. صعب ان انت تعدل يعني. بس طول ما انا من اللعيبه بتحبني، حتى لو فشلت مره ان انا اعدل فتمام. هو بيقبل كل حاجه. ان انت مثلا حظك بيبقى كويس، ان انت يبقى حظك ان انت مثلا يعني انا دايما اقول في مدربين محظوظه، بس بيبقوا محظوظين ليه؟ لان هو بيشتغل كويس بالتفاصيل الصغيره وبيجتهد وفي اخر حاجه الفنيات. اوكي. بس فالتوليفه بتاعت المدير الفني الناجح الشخصيه قبل الفنيات. الشخصيه قبل الفنيات. قبل الفنيات وحب اللعيبه ليك. ماشي. يعني انا شايف ان مثلا انشيلوتي ممكن ما يكونش مدرب جامد قوي، بس اللعيبه بتحبه قوي، بس بيعرف يتعامل مع اللعيبه كويس قوي. بالظبط كده. جوارديولا في اوقات كتيره جدا هو حاسم وقوي جدا، بس في اوقات بحس في لعيبه ما بتحبوش. في اوقات كده احس ابص لنظره اللعيبه كده، في اوقات اللي هو انت انا ساعات بحس زيك، بس ساعات بحس انه لعيب بيبقى مقتنع بيه فنيا جدا ان انت عبقري. بس انا ما بحبكش. بس ما بحبكش، ده شغل. ما بحبش طريقتك. ما بحبش اسلوبك في الكلام. ما بحبش تعليماتك الكتير. ما بحب. فاهم؟ صح. هو كده صح جدا. يعني انت في ان هو ما حدش يختلف على امكانيات. طب هقول لك على حاجه، ليه الارجنتين كسبت كاس العالم؟ ليه؟ اول شيء طبعا المدرب شاطر جدا وكويس وكده. اللعيبه كانت بتحب ميسي. عارف لو لعيبه البرتغال كانت بتحب كريستيانو كانوا ياخدوا كاس العالم. انا بتفرج على كاس العالم دوت قعدت اقول كريستيانو كل اللعيبه ديت مش حباه، مش هقول بتكرهه عشان هو ما يعني حسيت كده جدا في معاملتهم معاهم، في كلامهم، في تمريناتهم. كنت حتى وهو بيتمرن وعايز كده يقرب اللعيبه منه ولا بيعمل كذا، في ردود افعال كده حتى لما بيجيب جول، حتى لما تفتكر ليه يا حسن؟ يعني ماشي، انا بستوعب معاك وعمال افتكر مشاهد وبتاع. ليه ممكن يكونوا لعيبه البرتغال ما كانوش حابين كريستيانو؟ هل لانهم شايفين مثلا ان هو كبر ففي احسن منه؟ لا، ولا شايفين هو كل واحد شايف نفسه عليه لوحده ولا ايه؟ بالظبط كده. هو كل واحد شايف نفسه ان هو انا اللي المفروض ابقى النجم بتاع المنتخب ده. اذا كان لعيب في مانشستر سيتي ولا برناردو سيلفا، وكان في رافائيل لياو، وكان في كتير قوي. الفرقه مليانه، كان في كذا لعيب كده هم عايزين ياخدوا الدور دوت اللي هو انا اللي ابقى النجم بتاع البرتغال. وانا شايف ان هو كريستيانو اول ما هيبطل منتخب البرتغال ده هيقع وحش. هيقع طبعا. اوكي. طب انا عايز اسالك سؤال، هو مين اللي بيجيب لي دلوقتي اللي جوه في البرتغال؟ هو كريستيانو. بس انا حاسس ان مش حاسس انه هيقع والله يا حسن، لانه برضو فكره يعني دلوقتي كريستيانو رونالدو طبعا
نجم كبير وبتاع، بس في الاخر هو مش في احسن احواله. يعني هو مش كريستيانو اللي بينزل ياخد ده الكوره اكيد، ويعمل حاجات ده وبتاع. اكيد. هو بس بيشوط مثلا بس ضربه انا جزاء هقول لك يجيب، على حاجه. العيال تعمل له عرضيات لوز اللوز فيروح حاطط حاجه. يعني قصدي ان هو مش في احسن احواله. فممكن جدا لو انت جبت شاب صغير جامد جدا وهم عندهم كتير، وعملت نفس الحاجات اللي بتعملها لكريستيانو، برضه هتلاقي في حاجات تانية. فانا مش حاسس ان بس هم هيقعوا. مش هيبقوا اقوياء، امم مش هيبقى عليهم العين قوي، مش هيبقى طب لما عليهم. ميسي يبطل في الارجنتين؟ لغايه دلوقتي ما هو ما لعبش معاهم، بقاله بقاله 3 شويه 4 ماتشات ما بيلعبش. اه بس في الاخر هم ليه لغايه دلوقتي اقوياء؟ ليه بيمسكوا منتخب البرازيل؟ منتخب لسه البرازيل مدين له 4 اقوى منهم بكتير، امم بكتير كلاعيبه كده. تبص الخط الامامي بنص الملعب امم احسن. عارف ليه؟ لان هم بينتحروا في الماتش، موافق. بيخشوا هم الروح عندهم مرعبه، جدا مرعبه وبالذات جدا. لما استفزوهم رافينيا وطلع قال لك احنا كده كده هنكسب ايوه، وهنعمل وقبلها وبتاع. برضو لما كان ميسي، وكان في تقريبا الماتش ده في البرازيل لما الجمهور بتاعهم اتضرب ومش عارف ايه، امم كسبوهم. امم لا يعني انت لما تيجي تبص منتخب الارجنتين عامل ازاي واللعيبه عامله ازاي، تحس ان انت ممكن ما تقولش فيهم 3 4 لعيبه. اللي هم اللي جامدين قوي. يعني مش مش زي هتلاقيهم البرازيل. مثلا واحد في برشلونه واحد في ريال مدريد لا مش زي البرازيل. لا البرازيل كسكواد اتقل كاسامي بكتير. وفي كل المراكز بس يعني. ليه بقى منتخب البرازيل تحس ان هو عارف اللي هو بندلع متدلعين، نيمار وعايزين كده، اللي هو ستايل نيمار. كده فاهم، فمش هيعملوا حاجه. فهمت. اما انا خدت كاس العالم عشان انا بحب ميسي، فعايز اعمل له حاجه، وعايزين بموت نعمل حاجه نفسي. كلنا معاه. اه فاهم. وهو بيتكلم طبعا هو مدير فني قبل المدير الفني يعني. بالظبط، اوكي فهمت بالظبط. قصدك. فهي الناحيه القتاليه في اي حاجه هتلاقيه بيكسب في اي حاجه. طب مين بقى العكس؟ احنا اتكلمنا على اكتر مدرب حسيت واتبسطت وفنيا وبتاع وشخصيه وحاجه كده. مين العكس؟ مين المدرب اللي انت يعني ما كنتش مرتاح، ما كنتش بتتعامل براحتك، ما كنتش حاسس هو الواحد مش عايز يقول اسمه، هو يعني عارف انت، بس في مدرب واحد يعني مصري؟ صراحه مصري مصر. ها؟ يعني مدرب واحد، وكان حاسس ان ايه يعني، ما اعرفش هل هو مثلا غيران مني، او مثلا ما بيحبنيش، او هو مش مقتنع بيا. انا عمري ما شفت مدرب يعني في حياتي، انا لعبت في كل الفرق مفيش حد قعدني ماشي غير في النادي ده. انت كنت انت صغير ولا كبير؟ كبير كنت خلاص كبير. يعني. ماشي خلاص. فكان ويقعد طيب يقارن. انت يعني انت خلينا نوفر على الناس التفكير. هو يا اما كابتن فاروق جعفر يا اما كابتن علاء عبد العال، صح كده؟ لا كابتن بس فاروق يعني ماشي، يبقى كابتن علاء. خلاص تمام ماشي. يعني ايه اللي يعني في الداخليه ما انت ما ارتحتش؟ ما وهو يعني عارف انت، يعني انت المفروض جاي لك نجم كبير، المفروض فاستفيد تقدره. منه. طب انا اقول لك على حاجه، كابتن اشرف قاسم جه مسك المحله بعد كابتن فاروق. فجي قعد كلمني كده، قال لي حسن، قعدت انا وهو، قال لي انت لعيب كبير وانت ازاي كذا والفرقه دي عامله ازاي. فحكيت له القصه ان في كذا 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 والامور ماشيه في المحله والامور صعبه ومش عارف ايه. فقال لي طب احنا عايزين نلم الليله ونلم اوضه اللبس، وقلت له حاضر وهساعدك وكده. فجي ماتش الاهلي، في ماتش لعبته فلعبني، فانا كنت وحش قوي قوي قوي. فالماتش اللي بعده الاهلي فقعدني. فانا في المعسكر قلت لنفسي مش هينفع اقعد وكده، رحت له الاوضه، قلت له يا كابتن انا عايزك وكده، انا عارف ان انا مش هلعب وكده يا كابتن، بس انا مش هقعد احتياطي، مش هقعد على الدكه احتياطي للعيبه دي يعني. لو مش هلعب اساسي لو مش هلعب اطلع وكده. قال لي انت قلت لي انا هبقى في ظهرك، قلت له والله يا كابتن بعد الماتش ده انت هتشوف حسن، لو قصرت في تمرين، قصرت معاك في اوضه لبس، قصرت معاك في لمه لعيبه، في اي حاجه تيجي تعاتبنا يا كابتن اشرف. فقال لي طب انا عايزك تبقى معايا النهارده، قلت له لا انا هبقى صعب. فرح سمع طلعني. والله قعدنا 4 ماتشات وهو بيكسب. انزل اخر 5 دقايق، اخر كلمه الوعد اللي انت وعدته له يعني انا حتى لو واحنا قاعدين مع بعض قلت له يا كابتن انا اللي انا لعبته، انا اللي جاي دوت، انا يعني ايه اللي هو بلعبه كده يعني، مش يعني انا لعبت اهلي وزمالك وخلاص يعني انا مش ميت على اللعب يعني. بس انا حابب ان انت يبقى تقدرني وتكبرني والكلام ده. فقال لي ماشي، قلت له بس يعني. فهو كل مباراه انزل اخر 5 دقايق وما عندكش مشكله؟ ما عنديش مشكله خالص. اوكي. قعدنا 4 ماتشات بنكسب لغايه ما اللعيب اللي في مكاني اتصاب. فلعبت انت؟ لا في الماتش تراي ماتش بقى راح جاب باك ليفت لعبه ديفندر. فالواد مش بتاعته خالص، مش بتاعته. فهو يعني ايه، هو برضو مش
فجه واحنا مروحين روحنا مع بعض. مم. كان مادي سليمان راكب العربيه وانا والكابتن مش عارف ايه. فراح جه قال لي جاهز؟ قلت له انت تؤمر وانا جاهز. قال لي انا بفكر في حاجات كده. قلت له بص احنا وعدنا، انا كابتن قلت لك ايه واحنا قاعدين، انا في ظهرك في اي حاجه، هتلعبني مش هتلعبني، هتعملني كذا كذا، انا معاك. بس الاحترام والتقدير يبقى هو اللي ما بيني وما بينك. ماشي. هو دوت اللي انا عايزه في اخر ايامي وانا بلعب كوره. فهو برضو كان ذكي جدا كابتن اشرف، كان بيشوف رد فعل ايه لما هلعب باك ليفت حسن هيعمل فيه يعمل ايه. حلوه دي. ماشي، هشوفك هتقلب وشك ولا تمام. أيوة. ولا قالب وشي وهتخانق انت ايه ده، انا المفروض العب ما فيش ديفندرات، ما اي حاجه خالص. لان انا وعدته وانا كمان ما كانش في دماغي، لان انا كنت بقرا الجيم كده برضه عارف. فقلت هو بيختبرني. فانا كمان بالنسبه لي كان الموضوع ايه هادي عادي وسهل. ماشي. فجينا يوم الماتش عملت احلى مباراه في حياتي كلها. والله ضيعت جونين. ماشي. وتعادلنا 0-0 قدام الداخليه. ماشي. ضيعت جونين وقعد بقى انت مش كنت جبت جون من الانفرادات وبروح وانتوا هاتوا اوفرات وعملت مباراه كبيره. ماشي. لما جه اللعيب رجع لعبني وفضلت لعبت معاه لغايه جه في ماتش الاهلي. كانوا ايه بقى قروا فتحته. كان خلاص القصه انتهت بالنسبه كانوا ماتش الاهلي بقى مستنين ان هو يتغلب عشان يمشي. واحنا كنا. فجه قعد معايا قال لي هنعمل ايه يا حسن؟ قلت له بص يا كابتن، مش احنا اتفقت معاك ايه، انا لمم لك العيال بتوعي ما تقلقش وان شاء الله هنكسب النهارده. قال لي ده الاهلي يا حسن. قلت له والله يا كابتن هتشوف ما تقلقش. والله لغايه الدقيقه 87 كنا كسبانين النادي الاهلي 1-0 لغايه ما تريزيجيه استلم الكوره راح شاطها جاب الجول. فتعادلت 1-1. تعادلنا 1-1. ماشي. بعديها ماتش التاني راح بس ماشي يعني. اوكي. وخلصوا عليا بعديها برضه. فانت رحت الداخليه؟ لا كان اخر مرحله ليا المحله. اوكي. بعديها على طول راحوا خصموا مني فلوس وقالوا لي انت تبع كابتن اشرف قاسم ومش عارف. راحوا مش قالوا لي اقعد في البيت. يعني ايه تبع اشرف قاسم؟ مش فاهم. والله هو عيب يعني؟ والله قالوا لي كده بجد. والله قالوا لي ريح انت خلاص اخر ماتشين مش هتلعب معانا عشان انت تبع كابتن اشرف. كابتن اشرف قاسم. يا لهوي يا جماعه، هو بجد في كده في الكوره والله. وريحوا كام لعيب كمان اللي هم تبع كابتن اشرف. ماشي. فالمهم نرجع لمرجوعنا. كابتن علاء بقى ما حسسكش باللي انت كنت عايز تحس بيه؟ ما خالص يعني. فما ارتحتش في التعامل؟ ما ارتحتش. حتى اول مره اعملها في حياتي هو جه قال لك ايه، قال لك يا جماعه اللي مش عايز يكمل يرفع ايده. رحت رافع ايدي كده قلت له انا مش عايز اكمل. بس هو ايه يعني قبليه قال ايه، قال لي مش عايز يكمل هديله كل فلوسه وكل مستحقاته وكل حاجه وياخد الاستغنى والسلام عليكم وعليكم السلام واحنا فاضل لنا شهر ولا شهرين وكده. رحت رافع ايدي قلت له انا مش عايز اكمل. فتفاجئ هو فاكر ان مفيش حد هيرفع ايده. والله. وانت الوحيد اللي رفعت ايدك؟ رحت رافع. انت الوحيد. انا خلاص الموضوع كان خلصان بالنسبه لي. ايوه. ما حدش تاني يرفع ايده غيرك؟ فيش. هو كانوا عيال صغيره وكابتن يعني كان كابتن احمد فوزي بس اللي كان حارس المرمى يعني. انا وهو الكبار بس في الفرقه. كان محمود سمير يعني. فرحت رافع ايدي قلت له انا مش هكمل. بس اهم حاجه كابتن علي زي ما انت قلت قدام اللعيبه اهو ان انت ما تخصمش مني جنيه وان انت. قال لي بس تيجي التمرين كل يوم منفرد لوحدك. قلت له عينيا. التمرين الساعه كام؟ الساعه كذا تلاقيني موجود. اوكي. وده اللي حصل فعلا؟ قعدت شهر بعيد عنه. وادالك فلوسك في الاخر؟ لا رفعت شكوى برضه. بجد والله؟ والله رفعت. قال لك لا؟ لا في الاخر راح جه قال لك لا مش هتاخد فلوسك عشان انت كنتش بتيجي مش عارف. قلت له مش باجي، انا باجي لك كل يوم وباجي اتمرن لوحدي. انا هعمل لك ايه؟ بس يعني فدي من حاجات صعبه الكوره يا حسن. بس هو بقى ايه يعني انا برضو عشان ما كنتش عايز اقول اسمه لان هو جه واحنا في رمضان كان ساعتها شهر رمضان. جه بقى خلى الاداريين وتعالى يا حسن صالح الكابتن عليا. قلت له صالحه ليه؟ انا ما عملناش حاجه ما زعلتوش. فقلت له لا مش بصالحش حد انا. فهو انا طالع من الاوضه كده وهو طالع قابلني يا حسن سلم عليك كل سنه طيب. قلت له انت طيب يا كابتن ورمضان مش عارف كده والموضوع خلص. بس وما خدتش فلوسك لسه لحد دلوقتي؟ لا خدتها. رفعت الشكوى على طول. اتحاد الكوره راح ماشي ادانا الفلوس يعني. كان ساعتها 75,000 جنيه. ماشي. بس الكلام ده كان يعني يعملوا اي حاجه في اي حاجه. طبعا. اشتري ازاي دلوقتي يعني. ماشي.
سمعت انا لعيبه كتير قوي بتتكلم ان انت لما لعبت جنبهم هم كانوا مرتاحين ومبسوطين والدنيا جميله وحاجات كده زي ما قلت لك في المقدمه. انت بقى بالنسبه لك كان مين احسن دويتو ليك في كل اللي لعبت معاهم؟ لا، ولو عايز ترتبهم عشان ما تبقاش نسيت حد. ايوه بس جنب ديفندر ولا في الملعب كله؟ لا جنبك الاول ديفندر. يعني كان شوقي وحسام عاشور، محمد شوقي وحسام عاشور. محمد شوقي الاول اه وبعد حسام عاشور. حسام عاشور. ماشي. شوقي عنده ايه عشان تبقى مرتاح جنبه شوقي كان عنده ميزه، انا عندي ميزه وهو عنده ميزه. مم. شوقي بيلعب صح، بوكس تو بوكس. كويس قوي. ماشي. وانت ونقطه تانية كان بينزل تحت يستلم الكرة بيطلع بيها، يعني يخلي يوفر لي ان انا انزل ايه مثلا، يعني اخد الكرة من وائل جمعة ولا كذا، فكان بينزل ساعات بينزل هو يستلمها. اوكي. انا كان مستد ان انا اضغط ضغطك، فهو كان يجي كده وانا اضغط كده، يعني القريب. فانت تلم الحاجات اللي هنا دي. ايوه. وهو اللي هو ياخد ال 20 30 متر 30 متر كده يعني. ماشي. هديك موقف بقى. يلا. مره جوزيه قال لنا ايه، جه كان حسام عاشور بدا يلعب وبدا يبقى اساسي يعني، فقال لنا انتوا الاثنين واحد فيكم اللي هيلعب. انا وشوقي. فجينا انت وشوقي مش انت وحسام. ماشي. حسام عاشور بقى خلاص كده هيلعب. فانت وشوقي واحد فيكم اللي هيلعب. فانا قلت له شوقي انا عايز العب. قال لي وانا كمان عايز العب. فعمل ايه بقى مانو جوزيه؟ في تمرينه بيعملها دي، بيمسكك مان تو مان، بيروح قاسم الملعب كده نصين. يعمل مثلا باك ليفت وقدامه الهاف وقدامه ديفندر، كل ده مان وفيرود، والناحيه الثانيه نفس القصه، باك ليفت مع باك رايت، كل ده مان. اوكي. فانا وشوقي يعني ثانيه واحده، باك ليفت من هنا قدامه باك رايت، وهاف ليفت قدامه هاف رايت، وديفندر مع ديفندر قدامه ديفندر. وراس حربه كمان قدامه راس حربه عادي. لا الراس حربه بيقف هو والسرد باكين بس، برضه وائل جمعه بيبقى ماسك عماد متعب الفرود الثاني. اوكي ماشي كده بيبقى مان. فانا هغطي لك اي مركز بواحد لا مالكش دعوه. انت المان ده بتاعك تجري، لو هو بيجري في اي دخل الحمام خش معاه، لو هم معاك كوره تخش الحمام معاه عادي. ماشي فاهم. فقال لي خلاص، هو الراجل عايز يخلص على واحد فينا. فحطك انت قدام مين؟ شوقي. فراح ايه اول كوره ضغط دب راح واخدني واحد طول، رحت انا راجع بيه، راح واخدني تاني، رحت انا راجع بيه، راح هو اتصاب. هو اللي اتصاب. ماشي. وبعدين راح جاله خلفيه، رحت انا اللي لعبت الماتش. فانت اللي لعبت الماتش. وبعدين الدنيا ابتدت بقى تروح وتيجي، شويه انت بتلعب وشويه هو بقى يلعب. وبعد كده راح حصل مشكله ما بيني وما بين مانو جوزيه، فبدا شوقي يلعب هو حسام عاشور وكده. اوكي ماشي. اكتر واحد بقى كنت بتتعب لما بتمسكه في الخصوم، وانت كان في وقتك برضو يا حسن كان كل الفرقه فيها ناس جامده؟ مفيش خالص ولا الهوا. الحمد لله 400. طب مين اللي كان بيعجبك؟ بلاش نقول بيتعبك لان ماشي انت هو يعجبني. في يعني انا مثلا كابتن حازم امام. ماشي. ما هو انت برضو خلي بالك يعني برضو انت لعبت برضو على ناس جامده كتير، يعني انت لعبت قدامك حازم، لعبت قدامك شيكا، لعبت قدامك شيكا كان لسه صغير برضو ما كانش يعني خلي بالك ما كانش. بس انت لحد 2009 انت موجود في الاهلي لحد 2009 صح؟ يعني هو شيكا لما بدأنا احنا، يعني انا بدأت كده كان هو بدأ يطلع في الفترة دي، يعني في 7 8 9 بتاع كان جامد، كان بدأ يظهر بدأ يبقى ملفت، بس اللي كان بيمسكه حسام عاشور يعني كان حسام اكتر. ماشي. لكن انت مسكت حازم اكتر. مسكت كابتن حازم اكتر. وخلي بالك برضو ما كانش فيه، كان دايما انا واحمد عيد مثلا بيبقى في مشاكل ما بيننا طبعا جدا، وضرب نار يعني ما بيننا. كان وليد سليمان برضو، بس كان وليد كان في بتروجيت بس وقتها. كان يعني كان في ضرب برضو. لا يعني كان كل دلوقتي يعني ايه اللي مثلا كنا على طول ضرب ويبقى قصادي جامد، كان احمد عيد. ماشي. كان الناس اللي بقول لك عليهم دول بالنسبه لي كتاكيت، يعني الدنيا لذيذ تاكل يعني كده حاجه كده زي بسيطه. كل الناس دي كتاكيت تتاكل كده، عارف انت زي الحمام المقبلات يعني. وبعدين لما نشوف هناكل ايه. ماشي. طب احمد عيد كان ايه؟ احمد عيد كان ابن لذينه جامد مش عاجبه حاجه، وبرضه انا معترض. كان يعني بحس ان هو في نفس، انا بيعجبنوش اي حد جامد على اي حد هرقصك. فاحنا كنا على طول ضرب نار عارف اول ماتش انا وهو شتيمه وقله ادب وضرب وكل حاجه، كان هو في اسوان وانا في الاتحاد اصلا. اه ماشي.
بيرقص، فانا قطعت منه الكوره، فرحت داخل فيه، راح في اضيق ديب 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 سيبنا الماتش وشتايم في بعض. وتيت صفافير بس. سفافير بس. انت وفضلنا بقى ايه الدنيا ماشيه بقى مع ايه حرس الحدود وكده لحد ما انتوا الاثنين بطلتوا، انتوا كل ماتش لازم تقابلوا بعض يحصل كده. يحصل كده على طول لغايه ما دربته، يعني انا لحد ما دربته كمان. دربته في الزمالك. صح. وبرده كان فيه ولا ما كانش فيه؟ وضربته في المصري، بس كانش فيه بقى حاجه لا خلاص بقى. لا عيد ده جميل على فكره، عايز اقول بره الكوره هو طيب جدا، لكن في الملعب صعب، ودمه خفيف قوي ولذيذ وشخصيه جميله يعني. ماشي. اشرس لعيب او اعنف لعيب. بص احنا ذكرنا اسامي كتيره، وفي اسامي كتير قوي اتقال عليها الكلمه دي انه لعيب عنيف. يعني اتقال على وائل جمعه، اتقال على وليد سليمان، اتقال على احمد عيد، اتقال على ايمن سعيد، اتقال على عاشور الادهم، اتقال على عمرو الصفتي، اتقال على كتير قوي. مش عايز انسى حد عشان بس ما حدش يجي يقول لي في الحاجات انت ما قلتش فلان. كتير قوي، على يجي 20 لعيب. انت بقى حسن شايف مين اللي كان بجد عنيف؟ وعلى فكره هي مش شتيمه، هو في لعيبه بتبقى عندها درجه من الجديه. ما انا عايز اسالك سؤال، بتقلب عنف. يعني هو عنيف ايه؟ ان هو يأذي اللي لا قصاده، ولا عنيف لا. قوي يخش جامد وكده؟ يعني خلينا نمسك اللي هو اللي بيخش جامد، اللي هو بيخش جامد قوي مش جامد عادي. بس انت في عمرو فهيم. طبعا عمرو فهيم كان برضو جامد قوي جدا. لا كان في لعيبه تانية، وفي حليم في الحرس، وكان في كتير قوي بيضربوا. في لعيبه تانية خلي بالك. هو دايما تقول على النقط ديت، انا افضل اقول اللي هي السرد باكات. هم كانوا اقوى واعنف واشرس. لان دايما هم محطوطين تحت الضغط ان انت تلعب بدماغك. كمان في نص الملعب، يعني ايمن سعيد مثلا اللي كان بيلعب في امبي وبتاع ده كان برضه خلي بالك ايمن سعيد هو التوقيت بتاعه كان وحش. مش عنيف. فكان دايما بيوصل متاخر فبيروح طايل رجلك. فهمت ماشي. طارق حامد نفس طارق حامد كان برضه نفس القصه. جه في وقت كده توقيته متاخر ماشي. في ناس مؤذيه، يعني في ناس لا وانا طالع هديلك بالكوع، بس انا ما شفتهاش. يعني لما كان معانا ما كانش فيه، ما حصلش قدامك. يعني كان حليم برضو توقيته ساعات بيبقى متاخر ماشي. بس بيمسك مان تو مان. كان في لعيب في المحله مسك بركات، وبركات شاطه وضربه، كان لعيب رخم جدا في نص الملعب، ناسي اسمه والله، لعيب كده برضو. لا كان في لعيبه كتيره جدا ماشي. يعني لعيبه كتيره جدا رخمه. محمد شعبان، احمد شعبان ومحمد شعبان. محمد اللي هو خد معانا بطوله 2008. كان احمد شعبان. احمد 2008 ده كان برضو لعيب رخم جدا وقوي. كوفي طبعا كان لعيب رخم طبعا. انا اقول عليهم رخمين، يعني مش اللي هو مش عنف، مش يعني مفيش عنف يعني. لا بس هي انا دايما اقول ايه التوقيت يعني هو الجمعه كنا بنلعب مره على الترجي. دي من ضمن الحاجات. انا برضو انا ايه اللي دخلني مع العمالقه؟ انا باخد لعيبه كده كتاكيت واخش فيها فاكر انت انرامو كان طبعا بتاع الترجي. الترجي ده فهو كنا بنلعب اتحاد العاصمه. وكان بيلعب ساعتها هو الفيرود ماشي. وعندنا الماتش في القاهره. فهو الجمعه ايه دايما عنده حاجه يعني بنتكلم مع بعض. حسن لما يستلم تعالى خد الكره من قدامه، فاقول له باشا. اوائل يا جمعه قال لي لا فهو الجمعه يضربه دب الواد ما شاء الله ما بيتحركش. فانا جيت استلم الكره بصدره، فبتنط والتاني راح دخل فيا، دخل لي في الفخده بتاعتي، مش قادر. طب دخل ايه بالاسترزات يعني؟ لا دخل بركبته بيحجز على الكوره، فراح دخل هنا ماشي. فانا قلت له الله يخرب، وانا قاعد بقى الله يخرب بيتك يا جماعه، انت ايه اللي دخلنا انا معاكم؟ انتوا الاثنين عاملين انتوا الاثنين زي بعض. والله العظيم. الكره اللي بعديها الواد استلم وائل جمعه والله شاطه دين في فخدته هنا من ورا في الخلفيه، ولا حصل له اي حاجه عادي. فجينا ما بين الشوطين قلت له انا مال انا يا جماعه، انتوا الاثنين مع بعض، انت بتدخلني ليه؟ والله الدكتور اداني حقنه واداني مش عارف. بعديها ب5 دقايق طلعت ما قدرتش. مش قادر. كان ساعتها برضو من اللعيبه اللي انا حتى احتك معاه كده كان عمرو زكي. كان برضو وحش. بص اي حد كنت ممكن اصمد معاه واخش وكده. عمرو زكي مره برضو في امبي بديله كتف داخل جامد، عارف اللي هو بقى ايه، انت داخل جاي عربيه واقفه. أيوة. وانت عربيه جايه من مين اللي هيتدمر؟ العربيه اللي واقفه. فدخلت الدين رحت انا واقع. كان جامد قوي. جدا ما شاء الله ما شاء الله. يعني بقول لك وقعت من اقوى الناس المصريين.
يعني عارف انت، بقول لك داخل ده جاي من ورا دب، ورحت وهو واقع. عادي يكمل عادي. هو راح مديني الكتف وراح مكمل بالكرة وماشي. قلت يا نهار اسود. كان برضو الجمعة كان برضو كل شوية يخش في جامد ويضربه ويقعد يقول لي خد الكرة من قدام، اقول له يا ابني يا ابني ماليش دعوة انا من الناس دي. لما تمسك حد كده، جمال حمزة، كان جمال حمزة برضو كان حريف. يجي يقول لي اول ما جمال حمزة يمسك كرة قرب منه، قرب معايا يا حسن، كان جمال يمسك اروح مقرب منه، فاهم؟ ماشي. بس. طب مين احرف لعيب شفته في الملاعب المصرية معاك او ضدك؟ انت شفت كتير وذكرنا كتير قوي. كتير قوي يعني، انت فاهم اديني اكتر يعني. اكتر اسامي يعني. يعني في عبد الستار صبري، ما مش واخد حقه طبعا في كابتن حازم، في كابتن وليد صلاح الدين، في شيكابالا، في ابو تريكة، في وليد سليمان، ايمن حفني، في دلوقتي مصطفى فتحي بس انا بتكلم على محمد ابراهيم. محمد ابراهيم كان جامد. كان طلع معانا، كان جامد قوي. صح. صح. وبدايته بص اقول لك على حاجه، انت محمد ابراهيم ده ما تعرفش ان هو يرقصك ازاي. كان بيضايقني قوي في التمرين، الاقيه مره واحده ابقى داخل خلاص قطعت الكوره عدى من جنبي. ازاي مش عارف. من الحاجات يعني، في ناس ببقى عارف ان هو هيرقص كده ومش عارف هيعمل كذا، فلا ده محمد ابراهيم ما كنتش بقى فاهم هيعمل ايه خالص. اوكي. كان مين تاني يا ربي؟ وليد سليمان برضو لما كان في ايامنا كان لعيب كويس. احمد عيد طبعا كان حريف. عايز افتكر يعني في ام بي كان هو في بتروجيت. بتروجيت كان عندهم هو كان وليد في فترة بتروجيت. طبعا كان في محمود عبد الحكيم. كان لاعب جامد جدا، بس برضو مش يعني ما تخافش منه، ما اللي هو ممكن تتوقعه. ممكن تعرف توقفه. يعني انا ما كنتش بخاف منه صراحة. لكن اللي كنت بتخاف منه مين مثلا؟ مش بتخاف يعني، بس قصدي اللي هو تبقى عارف ان انت ممكن يرقصك وكده يعني. كان ممكن يعني. انا كان جه في فتره كده شيكابالا كان ممكن، حسين ياسر. حسين ياسر سريع برضه. صح. حسين ياسر دولت، حازم امام. كنت ببقى في اوقات كتير كده ابقى عارف ان انا هاخد الكرة. محمد ابراهيم. ماشي. مين اللعيب المصري بعيدا عن صلاح اللي بالنسبه لك عمل مسيره في اوروبا محترمه قوي؟ هي محترمه ومجنونه يعني، انت عارف اللي هو يعني ميدو وبعديه زيدان وهاني رمزي، الثلاثه دول. ماشي. يعني ميدو خلي بالك عمل مسيره جامده جدا، مسيره كاسامي انديه. وليه قعد كام سنه برضو في سنين كان بيلعب فيها كويس. بس انا كنت بحسه مثلا مستعجل يا حسن يعني. ميدو مش مستعجل. ميدو يتقل على رزقه في حاجات. لا ميدو تحس ان هو عارف اللي هو ايه، عارف طايش كده يعني، بيعمل اي حاجه تيجي على دماغه. يلا نسافر، يلا ننزل الميه وفي الدنيا تلجأ ميدو، يلا. فهو كده، فاللي بيجي على دماغه كان بيعمله. كان ممكن برضو محدش وعاه اللي حواليه طبعا. انا دايما اقول اي حد بينجح وكده، الصحبه اللي حواليه عامله ازاي. صح جدا. فهو ميدو يعني لو كان حواليه واحد مثلا زي رامي اللي مع صلاح، رامي عباس، وعنده نضج كويس طبعا. لا ميدو معاك جدا. ميدو كان هيروح حته تانية خالص. وعمرو زكي كان هيروح، وابراهيم سعيد. الثلاثه دولت يعني هم الثلاثه في باكج واحد. الثلاثه كانوا يروحوا اعلى من اللي عملوه. ماشي. طب مين اللي عمل حاجه بالنسبه لك حلو، مسيره من اولها لاخرها كده في اوروبا حلو تحترم يعني؟ ما هو بعيد عن صلاح يعني. اصل انت بعيد عن صلاح طبعا. صلاح مفيش زيه ومش هيجي زيه. النني يعني. النني طبعا. النني عنده ايه يا حسن؟ انت كويس انك فكرتني بالسؤال ده، ان انا لسه سائل رضا شحاته عليه. النني عنده ايه يوصله الارسنال؟ عنده كل حاجه توصله الارسنال. ممكن تكون في لعبه كتيره ومش موجوده. زي ايه؟ عنده اولا بيضغط كويس، بيستلم تحت ضغط كويس، بيسلم كويس، بيشوط كويس، بيكمل هجمه، مجهوده كويس، مجهوده في الملعب كبير. طب ليه شفت النني في نسخه بازل والمقاولين اعلى من نسخه ارسنال؟ لان خلاص انت بتروح لليفل اعلى قوي. معدل الجري بتاعك هم الناس بيجروه، ماشي. الضغط بتاعك هم بيضغطوه، الباص ممكن يكون هو كان مميز يعني. لان خلي بالك لما كان راح الارسنال كان مميز قوي، بيستلم تحت ضغط وبيباصي. ففي الدوري الانجليزي في فرق كانت الاول عندهم
اللعيبه كتير ما عندهمش الحته دي. مم. دلوقتي لا، في الزمن في الفتره دي لا، كله بيعرف يستلم ويباصي ويطلع بالكره كويس حلو. قوي قوي يعني. حلو. فان انت بقى ايه، هو بقى ايه ليه ما وصلش الحته عاليه قوي؟ مم. لان القوه الجسمانيه بتاعته ما كانت ضعيفه. هو مش زي صلاح. صلاح اشتغل على قوه جسمه، اوكي. اشتغل على كل حاجه، اشتغل على عقله، اشتغل على التطوير بتاعه في الاجوان اللي بيضيعها. ان فضل واقف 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 في مكانه، هو بيستلم كويس وبيباصي كويس فاكتفى بده. فاكتفى بده. مم. ما طورش الناحيه البدنيه بتاعته، ما طورش الناحيه القوه البدنيه بتاعته مم. الجسمانيه، مم. ما طورش حته التسديد على المرمى. التسديد على مثلاً. المرمى. يعني ما شفتهاش. ما بقاش يكمل الهجمه، فبقى مرتاح. فانا كده تمام. اه لعبت ما لعبتش، انا ما جه فتره لعبتش. عليا كده. وانت كمان. ان انا مبسوط ان انا بقطع الكوره وباصي. اه. ان انا اشوط واكمل الهجمه كنت بعملها، بس بضيع جوان كتير. وبتعملها قليل يعني، انت برضو كنت رجلك تقيله وكنت بتجيب جوان من بعيد، ما بشوطش. بس مش بتشوط كتير. ايوه، لما بكمل الهجمه بضيع جوان. امم. فكنت ما بطور يعني، ما بشتغلش على نفسي في فخلاص الحته خليني دي. اقطع واسلم. ايوه، وغيري فاشتغلت يعمل في الحاجات الحته دي. بتاعتي لغايه أوكي. ما جه حد احسن مني راح واخدها مني. امم. لو انا كنت طورت موضوع الشوط وان انا اجيب جوال وان انا كده، ما كانش حد ياخد مكاني امم. في الاهلي وفي منتخب مصر. موافق. اصل انت هي فاهم؟ فكره انك تكمل شويه المميزات اللي ما بتبقاش موجوده غير في اتنين، واحد او اتنين مثلا، وتبقى عندك انت كلها. بالظبط كده. ايه اللي هيخليني اقعدك؟ ايوه بالظبط. بس انا فعلا ما شفتش حد، قليلين جدا اللي هم طوروا حاجات كتير. يعني صلاح من الناس دي جدا، طور كل حاجه، السرعه وازاي اجري وازاي اقف وازاي معلش اجيب انا جول. هقطعك يعني، واحط زيدان مع ابراهيم سعيد لان زيدان برضو لولا برضو يعني اه كان هيبقى برضو في حته تانية موافق. خالص. يعني زيدان وصل لدورتموند، بس في الاخر كان ممكن بالامكانيات دي يوصل أيوة. اعلى بكتير من كده. لان صح. زيدان كان احرف واحد يعني. انا نسيت اقول لك كمان، زيدان ده من احرف اللعيبه اللي شفتها في حياتي. موافق. لعيب كبير جدا آه. جدا جدا. صح جدا. فانت كده زيدان وميدو وعمرو وابراهيم سعيد، دول اللي كان ممكن يعملوا احسن من اللي عملوه. يعني يوصلوا زي ما محمد صلاح وصل عادي. لكن اللي عملوا حاجات كويسه بالنسبه لك. النني، النني. كابتن هاني رمزي، طبعا. كابتن احمد حسن، طبعا. كابتن عبد الظاهر السقا، طبعا. مين تاني، وايمن عبد العزيز، بس ما كانش اعلاميا كويس عشان ما كانش بيجي منتخب مصر. صح. خلي بالك ايمن عبد العزيز وصل لمرحله كويسه جدا، وقعد في فتره طويله جدا في تركيا. يعني. انت فاهم؟ اقول لك موقف يعني عمله معايا. مم. انا كنت مره مسافر وانا في النادي الاهلي وهو في الزمالك. كنت انا مسافر تركيا، فوكيلي هو وكيل ايمن. حلو. فقال له ده حسن مسافر هو ومراته. والله جاب لي سواق بعربيه، طول ما انا موجود يوديني في اي حته في تركيا. كنت رايح معايشه او حاجه؟ لا كنت رايح فسحه. فجاب لك سواق عربيه. جاب لي سواق عربيه. انتوا كنتوا اصحاب ولا عادي؟ لا ما اعرفوش غير أصلاً. كابتن ايمن والله. طب ما والله حلوه منه. حلوه منه قوي كمان. فدي عمري ما انساها. طبعا. مع اني بزعل منه في حاجات كتيره ومواقف كتيره يعني، بس في الاخر زعلت منه ايه؟ اعلاميا يعني ولا حاجه بينك وبينه؟ لا، في مواقف كده كانت بتحصل يعني، مشادات ما بيننا، مثلا ماتشات قصاد الزمالك وهو ماسك فكنت بشوف رد فعله مش حلو. طب ليه؟ مع انك كويس وجميل وبتاع، فليه عملت كده؟ فكنت بقى بزعل يعني. بس انت برضه ما بتعاتبش ولا حتى وانت بتدرب؟ ولو حد مدرب عارفك وعارفه وبتاع عمل حركه مش لا بس انا مره واحده عملت حركه، كان في عامل وانا بلعب، عامل عمل حاجه وشتمني وكده. ماشي. فانا برضو خلي بالك، انا اصلا حته شعبيه يعني وعرباجي يعني عاجبك يعني. ماشي. فرحت جاي. رحت لا سيبت وكنا في الاتحاد الماتش وساعتها الزمالك كسبنا 1-0 وكده وتف عليا ومش عارف. ده العامل والله العظيم. رحت جايب ناس حلوه كده ورحت له القهوه وهو قاعد بس ما جاش. ماشي. رحت رايح له تاني يوم ووصلت له رساله، قلت له لو جيت هعورك. والله ما بهزر. ماشي. ما جاش. جاب ناس بقى وجم صالحونا وبس على دماغي وقال لي مش هعمل كده تاني ومش عارف ايه. قلبتها بلدي بقى. طبعا. خلاص انت طب ليه ما عملتش في الماتش؟ يعني ليه لما هو عمل لك كده؟ ولا انت حبيت مش هقلل من نفسي؟ فحبيت تعملها لو بقى. المدرب هرد عليك، لو كذا هرد عليك. فهمت قصدك. ماشي. ندخل طب في شويه اسئله خفيفه. ماشي. مين اخف دم لعيب شفته في مشوارك ده كله؟ اخف دم احمد السيد. بص مش واحمد عيد، وفي لعيب باك ليفت بس ناسي اسمه. بيلعب فين؟
كان بيلعب معانا في النادي الاهلي وكان بيلعب في شد دخان. مش هتعرف تجيبه. كان اسمه ميدو. كان اسمه ميدو. باك ليفت. هو شهرته ميدو، بس ايه الاسم بتاعه مش هتعرف تجيبه. ماشي. لعب معانا، جه مش شد دخان، جه سنه ومشي. ده الوحيد اللي إيه خلى ده احمد فين؟ السيد يخاف ما يهزرش معاه. ياه، والله العظيم. من كتر ما هو قوي ها. يوف. وكان برضه احمد حسن استاكوزا برضه كان دمه خفيف. ماشي، يعني احمد السيد واحمد عيد واحمد حسن استاكوزا وميدو اللي احنا مش عارفين وميدو نجيب. وغانم. واحمد غانم. انا دايما كنت اقول عليه كلمه بس مش ينفع اقولها يعني. على احمد غانم. ماشي. عيب قوي والله يعني. اقولها. لا كنت مسمي احمد غانم التافه. ليه بقى؟ هو تافه عشان ما بيفكرش في حاجه خالص. مهمه. لازم اقولها صراحه. يا غانم بس ركز. هيعيش طويل ده، خلي بالك. هيعيش. يا غانم عندنا ماتش شويه يروح مديلك افيه. ولا ودمه خفيف قوي قوي قوي. ماشي. كنت انا مسميه كده التافه. ما كانش بيزعل منه. لا خالص. انتوا كنتوا صحاب يعني كده. لا هو صغير، كان اصغر مني برضو. فكنت يا ابني انت تافه، يا ابني انت هتفضل طول عمرك تافه كده. مش بس هتلاقيه صحته كويسه وهتلاقيه عمره طويل. لا هو شخصيه جميله كمان. انا بحب احمد غانم، هو جميل. طب مين العكس؟ مين اللي لا القلاش كمان كان ساعتها ابو تريكه. يا لهوي على القلش بتاعه. انا سمعت الموضوع ده. قلش فظيع. في اي حاجه تقولها يروح قلبها قالش. يروح يدي لك قلش، بس كان دمه خفيف برضه. بتحبه. هي الناس كانت بيقول لك كذا حد قال لي انا بس كنت بحبه، بس كان ساعات بيقول حاجات يا كيمو صعبه قوي قوي. مثلا يروح قلشه كده، نروح باصين له كده ونروح سايبينه ماشيين. انت بجد انت قلتها بجد. ايوه. وكان بركات برضه دمه خفيف قوي. بركات طبعا من الناس اللي دمها خفيف. طبعا يعني بركات ده برضه كان دمه خفيف قوي وبتحبه قوي. بس لما كبر يعني بطلنا برضه في حاجات اتغيرت كده. طبعا هو صغير كان اروق وكانت الدنيا ألذ واسهل بكتير. ماشي. طب مين ما بيهزرش؟ مين بالنسبه له ما تهزرش معايا، انا ما بحبش الهزار. كنت بحس كده في وائل جمعه، بس وائل جمعه اما تيجي كان يضحك بس على طول واقف يا عم في ايه يا وائل؟ عادي يا عم وائل. ايه ده كده تحس ان هو عايز يبرع على طول. ماشي. مين اكتر لعيب محترف شفته في مشوارك ده كله، اللي هو واخد الموضوع بالشوكه والسكينه وما بيهزرش في الاكل ولا في التمرين ولا في النوم ولا في اي حاجه؟ لا كل الجيل بتاعنا كله يعني مفيش حد. يعني مثلا 2-3 لعيبه اللي كانوا مقضيين. بس غير كده. بس انا بقى عندي 2 لعيبه هيجننوني. عماد متعب وعبد الشافي. اشمعنى؟ اصل كله كنت انا بنام معاهم يعني في الاوضه وكده. عبد الشافي وعماد متعب يفضلوا طول الليل سهرانين. طول الليل. وطول النهار نايمين. ده يوم المعسكر يعني اللي هو قبل الماتش بيوم وكده. فانا كنت مع عماد متعب، هو يفضل مشغل التلفزيون والصوت واطي مش عارف ايه وانا نايم. انا كنت بنام بدري جدا واصحى بدري، وانا اسيب له طول اليوم الاوضه فاضيه. هو ينام بقى ومش عارف ايه. عبد الشافي نفس القصه. والاثنين احسن لعيبه في كل ماتش بشوفهم في. بس هو ده نظامهم في الحياه عامه. ان هم بيناموا الصبح ويصحوا بالليل. انا بقى عكسه. انت عارف انا في رمضان لو انا لعبت سهرت في رمضان، كنت بسهر في رمضان وعشان اصلي ومش عارف ايه، اجي في شهر رمضان ده كنت ابقى وحش جدا. طبعا في اليابان كنت ابقى وحش لان فرق التوقيت الساعات وكده. فانا كده لا انا لازم انام بدري، اصحى بدري، افطر يعني اصلي الفجر وافطر ومش عارفه ايه، وانام لي مثلا تيجي كده على الظهر كده انام لي تخفيله كده شويه وبعد كده ما انامش تاني خلاص. ففي لعيبه انا كنت بيجننوا، مش فاهم نظامهم عامل ازاي وازاي بيقدموا وازاي بيلعبوا ما شاء الله. واحسن لعيبه يعني انا شايف ان عماد وعبد الشافي الاثنين تقال قوي كمان جدا. صح. ماشي. مين اكتر لعيب اكيل شفته في كل حياتك؟ كان بركات اكيد. وعماد النحاس برضه كان بياكل كويس. لا والله. كان فلافيو، كنت انا. وانت اكيل ومين تاني؟ وشادي. ماشي. ومين تاني؟ ابو علي. بس وكله كان يعني كله عشان وزنه بيخاف فكان بيقل. انا كنت باكل بدوس جامد. بتدوس زي ما انت عايز. لان كان وزني كويس وباكل. فعندك بقى الرصيد يسمح. ايوه بالظبط. ماشي. مين اشيك لعيب بالنسبه لك بتشوفه دايما كده متأنتك ومتشيك في جنة؟ كله في كل 25 سنه اللي فاتوا. بشوف كله قريب من بعضه. كان في فتره كده كله قريب من بعضه. ماشي. يعني انت فاهم. يعني انا برضو كان
عندنا يعني ما فيش حد كان ملفت او كله كان قريب من بعضه. يعني احمد حسن لما جه امم. كان كده. في ناس كمان بتلبس لبس كويس بس مبلش عليها، اه فكان في ناس كده. ماشي. مثلا لما كنت في الزمالك كانوا يقولوا حازم امام، بس انا يعني ما لعبتش معاه صراحه، فما شفتش. فما شفتوش ماشي. يعني، فاهم؟ بس انا كنت بشوف ان كله قريب من بعضه، لاني كان ساعتها برضو على ايامنا ما كانش فيه براندات اللي هي موجوده دلوقتي. اه بس عم سيبك من براندات، انا بتكلم على فكره ان هو دايما متشيك، دايما هو لا لابس كله ومتأنتج لا احنا كان كله بيلبس كويس، كله اه بيحاول يبقى شكله كويس شكله وبتاع. كويس اوكي. وتحط برفان كويس لا وموضوع الجل والكريمات اه والكلام ده، لا كان كله بيهتم. مين اكتر لعيب بيحب العربيات؟ كان ايامنا بركات، كان بحب كل العربيات اه. يومين كل شهر يغير عربيه. كل شهر؟ اه والله جه فتره كده. ياه. اه والله جه فتره الاقيه راكب عربيه مثلا ايه، امم. الاقيه راكب اس، الاقيه نزل ل 320 مش ايه يا بركات. كل شهر ها؟ كل فتره، اه يعني كل فتره كده. لا ماشي. كان بركات يعني. مين اكتر لعيب مطرقع؟ يعني بيعمل حاجات غريبه في اوقات غريبه، في مش لازم يبقى حاجه غلط، بس ما هو مع نفسه. مش هقدر اقول لك، اصل خلي بالك الجيل بتاعنا كان يعني حاجه. مش لازم يجيلك، يعني ممكن قبلك ممكن بعدك حد قابلته في ممكن حسين الاتحاد. ياسر. حسين حسين ياسر ها؟ ياسر تحس ان هو مطرقع اه كده وغامض ومستر اكس. اه انت ما فاهم بيحكيش حاجه لحد ها. خالص مستر اكس. امم. وكان صديق. محمد صديق ولا احمد صديق؟ لا احمد صديق. احمد ها. صدق احمد صديق ده برضو كان غامض، متعرفش ما تعرفش هو بيقولش بيعمل ايه بيعمل ويقول ايه. اه. طب هو متجوز ولا مش متجوز، معاه عيال اه ولا مش معاه عيال. طب انت ما بتتكلمش في التليفون يا ابني زي الناس اللي مخطوبه يقول لك انا خاطب انا متجوز. كان غامض برضو. ماشي. انت فاهم. مين اسرع لعيب شفته في الملاعب؟ سريع جدا. سريع. امم. يعني دايما اتقال طبعا، سيبك من صلاح لان صلاح بعيدا القصه، بس اتقال مثلا على ياسر ريان، اتقال على خالد بيبو، اتقال على في ناس كده كان دايما سرعتها هي اه اول حاجه. هو ياسر ريان. خالد بيبو كان عنده ميزه جامده قوي. خالد بيبو عارف انت ايه العربيه الالماني لما بتمشي كده ممكن تروح مديها اتجاه كده تروح ماشي، اه تدي كده تروح ماشي. هو كان كده. هو كان كده. صح جدا، تخيل صح والله التشبيه انت صح فاهم. جدا. فكان وبنفس عشان كده الدقه بتاعت ان هو متحكم في الكوره في في الاتجاهات الاتجاهات كلها. بتاعته. اه انت فاهم كان ابن لذينه، كان عشان لعيب كده جامد كان برضه خالد. ظهره عنده مشاكل في ظهره. اه لان الموضوع دوت دايما انت وانت بتجري كده وتروح داخل شمال او بعد كده تخش يمين ولا تعمل كده، لازم يكون عندك مرونه صح في جدا. الوسط بتاعك. اه فهو كان ما بيهتمش في الحاجات دي، فكان ظهره دايما وجعه يعني. ماشي. ندخل في الفقره الثالثه والاخيره. هقول لك على حاجه وقولي حصلت ولا ما حصلتش. علاقتك اتوترت بكابتن حسام حسن في الفتره الاخيره برغم ان انت ابتديت تدريب معاه، حصل ولا ما حصلش؟ لا هو ما حصلش، هو في الاخر يعني اختلفنا في وجهات النظر. انا حسيت ان انا عايز بقى خلاص اخد الكارير لوحدك. لوحدي والكلام دوت وفي الاخر كل واحد بيبقى عنده قرار. انت عايز تستمر مش عايز تستمر، انت عايز تعمل كذا. ففي الاخر لا طب هو طلع كويس. اشاعات كتيره في القصه دي ان انتوا اختلفتوا اختلاف شخصي، ان هو فضل عليك طارق السعيد، ان هو كان عصبي جدا حتى عليك وعلى كل اعضاء الجهاز. ففي اشاعات كتيره طلعت لا ومحدش أصل هو فيكم طارق وضح. السعيد لا يعني ما طارق السعيد جه معانا امم. في بيراميدز مم. وبعد كده سموحه وطارق مشي. امم. انا كملت شويه، قعدنا في سموحه كملنا لان احنا قعدنا اخر الموسم وبعد كده كملنا من اول الموسم. فانا كنت معاه من اول موسم وبعد كده رحنا الاتحاد وبعد كده رحنا المصري تاني. فالناس توقعت انه لما يروح منتخب مصر هياخد حسن مصطفى معاه. بص اقول لك على حاجه، انا اخدت قرار يعني انا اخدت قرار وانا مبسوط منه. ممكن في حاجات كتيره قوي مختلفه معايا، ممكن ان انت بتروح دلوقتي بتدرب في فرق مثلا في درجة تالتة ده يعني انت فاهم مفيش امكانيات مفيش كذا، وانت كنت في مكانة بتروح دوري ممتاز واضواء وفنادق وكذا ولبس و بس انا دلوقتي انا مبسوط. اكتر من لما كنت راجل تاني او تالت في الجهاز الفني مع حسام حسن. في الاخر انا طول عمري بص يا كريم، انا احلى حاجة فيا طول عمري كان مثلا وانا في النادي الاهلي كان مثلا حد يجي يعمل لي حاجه اقول له انا ما يهمنيش، انت عايز تمشيه مشيني. انا عايز ان انا اكون مبسوط. يعني انا وانا في الزمالك
مفيش فلوس، مفيش اي حاجه، مفيش اي حاجه خالص. ناس مش عارفه هم بيديروا ازاي ولا بيعملوا اي حاجه ولا مش عارف ايه. بس انا كنت مبسوط عشان كنت بلعب اساسي، مبسوط. سلطان زماني ماشي بعمل اللي انا عايزه، اروح هنا اجي هنا مش عارف ايه كده. فانا دايما احب ابقى مبسوط. تحب تبقى مرتاح نفسيا قبل اي حاجه. بالظبط. وده ما كنتش لاقيه في الفتره الاخيره في الجهاز مع حسام حسن. انا كنت يعني جيت في الاخير ما كنتش مبسوط. فهم. يعني انا كنتش مبسوط. عشان المعامله قصدي يا حسن، ولا عشان مثلا انت كنت مش حاسس بدورك وما كنتش يعني؟ لا هو كانت الامور في تنشنه كده، في الامور ما بقتش ظريفه، الامور ما يعني ما بقتش حلوه كده. فانت خلاص بقى خلاص حسيت ان انت لا لازم تمشي. لا خلاص الامور. انا حتى جيت طلبتها من كابتن ابراهيم، قلت له كابتن ابراهيم انا مش قادر. وكان عادي قبلوا عادي انك تمشي؟ لا صراحه لا يعني كانوا زعلانين بامانه يعني. بس انا وعلاقتكم لحد النهارده فيها زعل؟ لا عادي والله يعني. الواحد اي نعم ما فيش اتصالات، ما فيش خروج، ما فيش كذا، بس لا الامور عادي يعني. بس يعني ما اتكلمتوش بعدها؟ لهم كل الاحترام، لان هو في الاخر كان مدربك، وفي الاخر بعد ربنا ليه فضل عليك كبيره وكل حاجه طبعا. مش عايز كلام، بس قصدي ما تقابلتوش بعد لا خالص ولا مره؟ لا ولا مره. اوكي طيب، حصل ولا ما حصلش انت رحت الزمالك عندن في الاهلي؟ يعني ايه يعني؟ عايز اثبت للاهلي ان انت غلطان فانا رايح الغريم التقليدي؟ كان مش هكدب يعني. انا خلاص يعني انا رحت كده ان انتوا مشيتوني مره ودي التانية والكلام دوت، وانتوا ظالميني، فانا هروح. كان قدامك عروض تانية كتير بس انت اخترت تروح بس انا مش يعني مش اللي هو يعني نادي الزمالك نادي كبير، اي حد يتمنى يلعب فيه. مش عايز كلام. نادي الزمالك اي حد يتمنى يعني. انا لعبت هنا وهنا، فبقول لك الناديين دولت اي حد يتمنى، هم اللي بيعلوا اسمك، هم اللي بيوديك في حته تانية، هو اللي بيوديك في منتخب مصر، هم كل حاجه يعني. انا وانا في الاتحاد السكندري رحت منتخب مع الكابتن محسن صالح، بس ما قدرتش اروح بطوله افريقيا عشان انا ما بلعبش في الاهلي ولا الزمالك. لما رحت النادي الاهلي بقيت اروح منتخب واروح واسافر فهي دي النقطه يعني. انا هروح العب مع لعيبه جامده، هيبقى جمهور بيساندني، هيبقى الدنيا، فهو دوت. فالحمد لله. والله انا عايز اقول لك حاجه كريم، انا السنتين في نادي الزمالك في ناس كتير قوي عايزه تقلل من اللي انا عملته. انا كنت بجري اكتر ما كنت بجري في النادي الاهلي. صح والله صح، لان انت كمان الفرقه ما كانتش زي فرقه النادي الاهلي بالظبط، فانت كنت بتشيل اكتر وادوارك اكتر. طبعا عايز اقول حاجه كريم، والله انا في ماتشات كنت في النادي الاهلي بطلع عادي والعب ماتش واثنين وثلاثه، ممكن العب 3-4 ماتشات. في نادي الزمالك انا كنت في ماتشات بطلع ما بقاش قادر امشي، اقعد يوم ويومين ما بقاش قادر من كتر الجري. يعني انت فاهم. فانت بالنسبه لك كان في شيء من رد الاعتبار لما تروح يعني للزمالك. وعايز اقول لك حاجه، خدت فلوس قليله جدا. انا عايز اقول لك حاجه، انا عامل عمليه في صبعي دوت، عملتها على حسابي، ونادي الزمالك ما ادانيش الفلوس بتاعتها. ومش زعلان، لان انا عارف في الاخر ان هو مجلس الاداره اللي كان موجود او اي حد، انا اسف في الكلمه يعني، انا اسف يعني، ما بيعرفوش يديروا كويس. انت هو نادي الزمالك هو جمهور نادي الزمالك. صح، هو جمهور نادي الزمالك. صح جدا. الجهه الوحيده في الزمالك اللي بتعمل دورها على اكمل وجه. طب والله اقول لك حاجه، حبا في الزمالك اللي بيحب نادي الزمالك هو جمهور نادي الزمالك. صح جدا والله. لا صح. لا مجلس ادارته ولا لعيبته ولا اللعيبه ولا لعيبه. ياه خلينا نخبط بقى ندي جد بجد والله ما بهزر. غير قله قليله، موافق جدا، لكن الاغلبيه لا. اديك امثله. طيب اجيال كتيره جدا انت بتلعب في نادي الزمالك، واحد كلمك من النادي الاهلي وانت نجم كبير، ليه تروح تقعد مع بتاع النادي الاهلي؟ حصلت كتير. ايه اللي يخليك تروح تقعد مع بتوع النادي الاهلي؟ ليه؟ عمرك شفتها حد من النادي الاهلي يروح يقعد، حد يطلب؟ انا مره استاذ ممدوح عباس طلبني ان انا اقعد معاه، كنت ساعتها في مشاكل ما رحتش قعدت معاه عشان احتراما لنادي الزمالك واحتراما للنادي الاهلي واحتراما لنفسي. صح، ان انا مش هقدر اعمل ورقه ضغط ان انا بروح اقعد عشان اعمل كذا. فانت هنا بتتكلم على شيكا، وائل الأباني، جمال حمزه، كله كده، دول اللي قعدوا وما راحوش. وشير التبعي كله يعني عارف انت، كل اللعيبه تيجي بيطلع في برامج يقول لك انا قعدت مع النادي الاهلي. ناس كتير. طب بتقعد ليه؟ ممكن بص لك حاجه، انا مره يعني قعدت مع كابتن حسام البدري، قلت له يا كابتن حسام انا عايز مبلغ كذا وانا بجدد. ماشي. انا صبرت ال4 سنين ونص اللي انا قعدت فيهم وما رضيتوش تزودوا لي ولا تجددوا لي ولا تعملوا لي. كنتوا بتعملوا كده مع اللعيبه كل شويه، كل سنتين تزودوا العقد وتزودوا الفلوس للعيبه. ماشي. فانتم ما عملتوش كده، انا عايز المبلغ ده.
فقال لي لا المبلغ ده انت كده هتخش تقرب من الفئه الاولانيه. قلت له انا شايف نفسي انا من الفئه الاولانيه. مم. فقلت له بص يا كابتن، بعدها باسبوع كمان قال لي حسن تعالى امضي بكذا. قلت له مم. بص يا كابتن انت لو ما مضينيش بكذا انا هروح الزمالك. مم. ياه. والله وبعدين الاسبوع اللي بعده مضيت مضيت فين؟ في الزمالك؟ في الاهلي. في الاهلي طبعا بالرقم اللي انت عايزه. اللي انا عايزه. فاي حد عايز، بس عشان اقول لك، اي حد اي لعيب بيعمل ورقه ضغط هنا او هنا، في احمر او ابيض. الاتنين بيعملوا كده. اه والله انا الواحد، بس انا اديت المثال عليا انا. فاهم. انا ممكن بتحصل ادي لك كتير. على لعيبه كتيره قوي، ممكن ادي لك امثله كتير، ولاعيبه الناس جمهور بيشيلها على دماغهم يعني. لعبوا بورقه الزمالك ها؟ نلعب بورقه الزمالك وده بيلعب بورقه الاهلي ونحس انت حضرت مواقفها كتير. ماشي. غير يعني صراحه يعني اللي انا اقدر اقول بقى اللعيبه التانية، يعني مثلا ابو تريكه، امم. ممكن عبد الشافي. امم. دول اللي بجد عندهم الانتماء كبير. آه. عبد الحليم علي انا حضرت موقف برضو. حليم ده دايما اقول ايه، بسبب الدنيا بتاعتنا الوحشه ديت مم. هو مظلوم في الدنيا دي. موافق. صح والله. يعني أنت بني فاهم؟ ادم من زمن تاني. ايوه بالظبط صح كده. جدا. صح انت فاهم؟ جدا. فهو ناس قليل مظلوم قوي اللي زيه. يعني، هو مظلوم في الحياه بتاعتنا آه. اللي فيها الهرس كتير دي. مم. لان هو المفروض يبقى في مكان احسن من كده بكتير يعني. صح جدا. صح جدا. يعني على الاقل لازم ان يتقدر في نادي الزمالك اكتر من كده، صح. لان هو راجل كان النادي الاهلي عايزه ما راحش كذا عنه. مره كذا مره وارقام فاهم. وحاجات وعروض. وعمره ما جه قال لهم انا هروح الاهلي. انا هروح الاهلي خلي بالكم. أيوة بالظبط بالظبط. كده. بالظبط كده. ماشي. شويه اسئله سريعه بس قبل ما نختم، وانت فتحت لي القصه فخليني اسالك عليها. انت نفسك حسن مصطفى اهلاوي 100% ولا زملكاوي بعد ما سبت الاهلي، ولا اهلاوي وما عندوش مشكله مع الزمالك وفي حته كده للزمالك برضو؟ بص انا نفسي وانا بشتغل كنت اللي هي دي اهلاوي وما عنديش مشكله مع الزمالك. امم. لما بقيت بطل يعني بدات ابعد وبدات كده، بقيت احس، عارف انت لما بتيجي تقعد فانت بتجيلك ضربات قلب كده لما النادي الاهلي يبقى عنده ضغط او خسران او مش عارف ايه، وبقيت تعلي صوتك فبقت انا الايام اهلاوي. دي. انت فاهم؟ مم. بقيت انا كده ماشي. يعني. حتى ما يلعب نادي الزمالك ببقى زعلان لو الزمالك كسب. ميال اكتر للاهلي. لا خلاص. بتزعل لو الزمالك كسب ها؟ يعني انا كنت الاول ما عادي مش فارقه يا عم، ده يكسب وانا بستفاد من وراه حاجه. وانا ده يكسب ولا ده يخسر ولا ده ياخد دوري ولا ده ياخد دوري، انا مش مالي. فارقه معايا. انا اهم حاجه فرقتي مثلا ده ولا ده، هو ده اللي عايزه يكسب، ويكسب الاهلي ولا الزمالك عشان في الاخر ايه استفاد انا ماديا وكده. لكن انت قصدي من وانت صغير اهلاوي، البيت اهلاوي. لا. ودلوقتي لما كبرت بقوا عيالك اهلاويه وبيتك اهلاوي برضو. هي بس انا عندي جوجو اي حته بروحها تبقى خلاص معايا، فهي بقت معاك في الزمالك. مصطفى عمال يعاند فيا دلوقتي، مثلا اشجع ريال مدريد يشجع برشلونه، اهلي يروح بس بيشجع الزمالك برضه؟ لا مش بيشجع، بس هو بيكيد اللي هو بيرخم عليك وخلاص، هو عايز يرخم عليك. ماشي. كاندي بتقول لي يا بابا انا بيصعب عليا نادي الزمالك. ليه بقى؟ ليه يا كاندي؟ تقول لي مظلوم. امم. تقول لي بحب، يعني مثلا تقول لي انا بحب شيكابالا، تحب مش عارفه كده يعني. والثلاثه الكبار واعيين على فكره الكوره والتفاصيل يعني هي كاندي في حته تانية كده في دماغها كده يعني. يعني دماغها عامله زي كده زمان، ما بيماش في دماغها، عارف اللا لاند يعني. انا عايشه انا عايشه حياتي، احنا عايشين والكون بيمشي والدنيا ماشيه. وانا كده. عندي بقى بنت اختي يعني خديجه عايشه معايا. دي برضو بس هي ما يعني تعرفش يعني، بس مالهاش في الكوره. لا اوكي. ربنا يخليهم لك كلهم يا رب وتفرح بيهم. عادي ان لعيب اهلاوي يلعب في الزمالك فيبقى زملكاوي، وعادي ان لعيب زملكاوي يلعب في الاهلي فيبقى اهلاوي لو فضل استمر فتره طويله. يعني التجارب اختلفت. حسام وابراهيم لعبوا في الزمالك بس ما بقوش زملكاوي. لا. بس مثلا شريف اشرف واحمد مجدي لعبوا في الزمالك فبقوا زملكاوي عشان ما لعبوش كتير في الاهلي واتقرصوا وحسوا بالظلم، فلما راحوا الزمالك واتقدروا حبوا الزمالك. بالظبط. طب العكس، امام عاشور مثلا. امام يعني عارف انت الجيل ده ما تعرفلوش صراحه. يعني انا مش عارف لهم يعني انا صراحه. بس انا معلوماتي ان امام عاشور اصلا زملكاوي، ومعلوماتي برضو ان زيزو اصلا اهلاوي.
ايوه، ما في لعيبه برضو كانت بتلعب معانا كانت بتشجع او كذا، بس هم دلوقتي بقى اهلاويه. وكان الناحيه بس التانية ما هو ده بقى سؤالي بقى، يعني انت كان معاك في جيلك كده، مش عايز اسامي، بس كان معاك في جيلك كده ناس كانوا اصلا زملكاويه حبوا ولعبوا في الاهلي الزمالك ولعبوا في الاهلي اهلاويه. وبقوا اهلاويه فعلا. اه بتعرف تتحول؟ ما انا ده اللي بكلمك فيه، انك بتحب نادي جدا مره واحده بتحب الخصم. خلي بالك، اصل انت في الاخر بتلعب وتفرح وتكسب والنادي يروح واقف معاك وتحس 3 4 تقعد 5 6 سنين 10 سنين، فخلاص بتبقى خلاص ده بقى بيتك. ممكن اتحول. طبعا مش زي الجمهور. انت راجل جمهور، انت اللي بتدفع فلوس عشان تروح بتدفع فلوس التذكره، انت اللي بتطلع الفلوس من جيبك عشان كذا، بتروح تشتري التيشيرت، بتروح تموت نفسك، تروح من الساعه 2 الماتش الساعه 9 بالليل ولا 7، بتروح الساعه 12 وتقعد في الشمس هو دوت الجمهور ده، هو ده هيحب لكن الاهلي. اللعيبه بالنسبه لهم الموضوع اسهل. انا شايف ان هو الموضوع ساعات كمان دلوقتي كمان بقى في اللي هو انا ممكن ابقى اهلاوي عشان عارف ان انا استفاد من ورا الاهلي، ابقى زملكاوي عشان استفاد من ورا الزمالك، عشان الجمهور يساندني ويبقى عندي ريتش واطلع في البرامج اوكي فهمت قصدك. ايه رايك في موضوع زيزو؟ انا شايف يعني انا مبسوط ان هو راح النادي الاهلي. حلو، اكيد انت نحطها راجل على اهلاوي جنب فكده كده. هتبقى حابب. بس انا عن نفسي بتكلم دايما النجم الكبير اللي هو الستار كده، في اوقات يعني انا مره بتفرج على فيديو لحازم امام من زمان قوي، كان حصل له مشكله، قال لك ايه المشكله اروح النادي الاهلي، بس هي يعني عارف اللي هو ايه جت كده، يعني عارف اللي هو من كتر ما هو منفعل ومتضايق ومش عارف ايه، كان ساعتها مع كابتن شوبير يعني في البرنامج. شيكابالا ممكن بسبب الانفعال ومش عارف ايه عايز مضى في الاهلي، بس في الاخر ما حصل له مشاكل وبتاع انت فاهم. فانا شايف ان زيزو كان يعني حازم امام كان قبليه طبعا نجوم كابتن حسن شحاته، اجيال عماله تورث، فحازم امام شيكابالا كان هيبقى زيزو. وبعدين الفلوس مش بعيده يعني 80 100 20 مليون، يعني ايه المشكله يا جدع نلعب بيهم يعني. فعادي يعني مش الامور مش، بس هتفضل طول عمرك انت النجم الاسطوري. يعني دلوقتي شيكابالا عمال ايه بقاله كام سنه ما لعبلوش 3 4 ماتشات على بعضيهم يعني. بس في الاخر هو نجم اخر اسطوره في الزمالك، فكان واحد لازم يبقى بعديه يشيل بقى اللقب. فانت كنت لازم تبقى موجود في نادي الزمالك تكمل المسيره ديت، هتعمل بطولات مش هتعمل كذا. انا بقى ما اعرفش ايه اللي جوه دماغه، بس انا شايف دي انا دايما اقول النجم الكبير هو اللي لازم يستمر في النادي. في حشو كده، في لعيبه حشو ممكن دي تتنقل من هنا لهنا عادي، محدش هيضرب بيها، ماشي، محدش هياخد باله منهم. اوكي. وممكن الناس تزعل منهم شويه ومش عارفه ايه والكلام ده، بس دايما النجم الكبير نقلته من هنا لهنا بتبقى فيه زعل جامد. فاهم. وبعدين عايز اقول لك حاجه، زيزو عقبال ما يرجع او يلعب في النادي الاهلي ومستواه كذا هيقعد فتره طويله جدا بسبب التأثير والجمهور عليه وده كذا وده كذا، والفترة اللي هيقعدها ديت 3 4 شهور دولت ولا كام شهر دولت هتأثر أكيد، هتأثر عليه يعني نفسيا وبدنيا، وهيبعد عن المنتخب. ده من وجهة نظري يعني. فأنت كجمهور مبسوط، لكن كراجل لعبت كورة شايف إنه كان أحسن له يكمل في الزمالك. جميل يا مكوك، أنا مبسوط بالحلقة النهاردة، وكالعادة أنت عارف أنا بحبك قد إيه وبحب أتكلم معاك في الكورة، فنورتني وبشكرك انك وافقت على دعوتي، وبتمنى لك كل الخير في اللي جاي. حبيبي يا كيمو، ده شرف ليا ان انا اكون معاك والله بجد. انا ببقى مبسوط طبعا في كل برنامج ان انا اجي معاك او هنا، فانا مبسوط ان انا معاك ويا رب تكون حلقه كويسه والناس تتبسط بيها. حلقه جميله وباين من الجواب بيبان من عنوانه يا عم حسن، فبشكرك جدا ونورتني. حبيبي تسلم، بشكرك جدا يا حسون. دي كانت حلقه جامده جدا مع النجم الكبير حسن مصطفى، دايما مع بعض في ابن كارك.